واللي بيحاول أن يسعى متعسفا إنه يفصل بين المشهد الفلسطيني وبين المشهد الأردني، للأمانة بيكون قاعد بيعزف خارج السياق. أول شيء يمكن عملناه كان اتصال أجرى المراقب العام المهندس عبد الحميد النبات في حينه مع الشهيد أبو العبد رحمة الله عليه. هذا معناها مستوى تاني من المحددات نعم، قصدك، يعني شو كان اللي في هم؟ محددات وضعتها الدولة ومنها قضية الحدود على سبيل المثال. المحددات هذه وضعت قبل دعوة خالد مشعل الأولى. يعني يمكن البعض فهم تلك الرسائل على أنها تدخل خارجي في الأردن، ولذلك عملت حساسية. لم تبقى عشيرة في الأردن ولا عائلة في الأردن ولا منطقة إلا وقدمت سهما في إطار الدعم والإسناد المالي. أنت قاعد بتقول إنه لأول مرة إنه القائد خليل الحية هو صاحب فكرة الإنزالات الجوية. هو طالبنا بذلك وإحنا نقدنا هذا الطلب. إذا وصلنا بالمظاهرات للحدود، هل كانت الحرب ستتوقف؟ طيب ما هو اللي دخل بالسلاح والصواريخ ولم يستطع أن يوقف الحرب. ولو كان هنالك رفع للغطاء عن هؤلاء الشباب الأبطال الله يتقبلهم، لما كانت صورهم تمتلئ بها المظاهرات والفعاليات. يعني الموضوع أبسط من هيك بكثير بصراحة. لا. الموضوع أبسط من هيك لا بكثير. لا لا، مش أبسط. يعني احنا صار عندنا جدل اصلا في موضوع الانتخابات. يعني خليني احكي معك للامانه بصراحه، المشهد اللي كان في الاردن او المشهد الاردني يظلم احيانا. السلام عليكم ورحمه الله. انا معاذ الخوالد، الناطق الاعلامي باسم جماعه الاخوان المسلمين في الاردن. يسرني مشاهدتكم لهذه الحلقه اللي حاولنا فيها من خلال برنامج تقارب نسلط الضوء على المشهد الأردني فيما يتعلق بمعركة طوفان الأقصى. لا شك أنه الأردن كان عليه الأضواء خلال هذه المعركة بما يمكن أن يقدمه من أشكال إسناد مختلفة، ومر بمراحل متعددة ومحطات مختلفة. بعضها حصل حوله جدل كبير أو بسيط، وبعضه كان بحاجة إلى توضيحات. نأمل إن شاء الله أن تكون هذه الحلقة تجيب على كثير من التساؤلات اللي يعني يمكن كانت ليست واضحة لكثير من المتابعين للمشهد الأردني من الخارج، وإن شاء الله يكون فيها الفائدة المرجوة لجميع المتابعين. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز معاذ الخوالدي. الأردن وساحة الأردن كانت من أبرز الساحات منذ بداية الإبادة على مستوى النشاط الفعلي الموجود في الشارع وعلى كافة مستويات التضامن والمناصرة والاشتباك فعليا في المعركة الكبرى التي حصلت وبدأت منذ 7 أكتوبر. نقاشات كثيرة كانت فعليا تتعلق بساحة الأردن. البعض يرى أنها قدمت فوق ما تستطيع، أو البعض يرى أنها قدمت فعليا ما يوازي ويزيد عن بعض الدول العربية، والبعض يراها مقصرة أو يرى أطراف منظمة للفعاليات داخلها مقصرة أو قصرت خلال هذه الإبادة. اليوم في حوارنا مع العزيز معاذ الناطق باسم الإخوان المسلمين في الأردن راح نخوض حوارات حول كيفية فهم ساحة الأردن أولا، وكيفية فهم ما حصل منذ 7 أكتوبر في محاولة لقراءة المشهد الأردني المناصر لفلسطين بأعين محلية. قبل ما نبدأ بدي أشكركم مثل ما بشكركم دائما على مشاركتكم معي، أفكاركم، مقترحاتكم، مواضيعكم ومقترحاتكم لمواضيع الحلقات وضيوف الحلقات. شكرا لاشتراككم في قناة اليوتيوب واشتراككم في قنوات الاستماع ومشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. وشكرا أيضا دائما لكل من يستثمر في محتوى تقارب ويدعم استمراره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. حي الله. انت الله معاذ يحييك. الخوالدي من وين؟ الخوالد يعني احنا اصلنا من المفرق، من نفس يعني سكان المفرق، وهي بترد لقبيلة بني حسن.
قبيلة تقريبا يمكن أكبر قبيلة في الأردن من حيث التعداد يعني. طبعا هم بيحكوا يعني احنا اوف ريكورد ولا كيف يا شباب؟ يعني بلشنا. اعتبر انه مش اوف ريكورد. لا يعني أنا من قبيلة بني حسن من الخوالدة، بس الخوالدة بترد لقبيلة أكبر اسمها قبيلة بني حسن. طبعا إحنا في الأخير العرب كلهم يعني من أصل واحد في الأخير كلنا. حي الله. اول اشي آه في حالة سياسية في الأردن بنشوفها عند نخبها، عند مثقفيها، عند أحزابها، في نقاشاتها، في خصوصية لإلها. بعتقد دائما لما بصير في حدث بنبلش نشوفه بمحدوديته، يعني بسياقه الزمني فقط. بس لما كنت قاعد بحاور أصدقاء أو بس يعني بستعلم وبستفسر فعليا حول هذا الوعي أو هذا النضج، خاصة إنه كل مظاهرة كل حراك بيكون في له تخطيط، أو حتى الناس اللي ما بتخطط تدعي التخطيط، وهذا إشي هيك في ميزة. قبل ما هيك نفوت بالحوارات الطويلة، بنفع هيك تحطني بسياق هذا النخب، كيف شكلت هذا الوعي وهذا النضج في النقاشات السياسية. من إمتى بلش وشو العوامل اللي ساعدت؟ ال- الحياة السياسية في الأردن للأمانة عريقة. والحياة السياسية في الأردن يمكن ما ببالغ اللي بيقرأ في التاريخ الأردني إنه يمكن الواقع قديما كان لسه متقدم شوي علينا حاليا كحياة سياسية. لما بتحكي مثلا سابقا أي سنين هلا؟ لما بتتكلم في الخمسينات والستينات يعني مع بداية الدولة الأردنية ونشأتها، تشكلت قوى سياسية وكانت قوية. وطبعا يمكن في ذلك الحين كان الطابع اليساري والقومي هو المد اللي موجود في المنطقة العربية في تلك الفترة، وطبعا الأردن كان من ضمنها. وتطورت الحياة السياسية في الأردن على يعني مدار العقود، فبالتالي المشهد السياسي في الأردن مش وليد اللحظة. وإن كان عام 89 اللي هو لحظة الانفتاح السياسي بعد إلغاء الأحكام العرفية والسماح بالأحزاب وتأسيسها وإجراء أول انتخابات، أو مش أول انتخابات، كانت انتخابات غير مسبوقة في حينه، عملت نقلة نوعية في الحياة السياسية في 89، وكانت يمكن هي ذروة المشهد السياسي الأردني. فلذلك هاي الحالة السياسية والبيئة السياسية أوجدت نخب سياسية في الأردن وحراك سياسي مستمر. وهذا الحراك شكل حالة وعي، والشعب الأردني للأمانة من الشعوب حقيقة الواعية مثقفة. اليوم حتى صارت الناس تتندر انه يعني المواطن الاردني مواطن سياسي ومحلل سياسي، اي موضوع سياسي بتطرحه امامه بدخل معك في التحليل السياسي وما الى ذلك. يمكن هذا هو السياق العام، وبتوقع له طبعا ظروف هيئت هذا الواقع. بظني البيئة السياسية، أو خلينا نحكي شوي حالة الانفتاح اللي بيعيشها الأردن، على عكس عدد من الدول العربية الأخرى اللي كانت محكومة بالحديد والنار إن صح التعبير. هذا عمل حالة يعني أو مناخ سياسي إيجابي في الأردن. ولذلك يعني عندنا أحزاب، عندنا انتخابات طلابية، برلمانية، نقابات مهنية وغيرها. إلا أنه أكيد يعني حالنا مثل حال العالم الثالث. آه، لم نصل للمرحلة اللي إحنا بنطمح إلها، ولا للمستوى الذي يعني فعلا يلبي طموح الشارع الأردني في حياة سياسية تعبر عن إرادة المواطن الأردني بشكل حقيقي يعني. فبتبقى الأمور يعني ما بين الطموح وما بين الواقع اللي احنا بنحاول نرفعه إلى هذا المستوى.
طب هلا إذا بدي أقارن بين النظام الأردني أو الحكومة الأردنية وبقية الأنظمة العربية، واضح إن هون إنه غير بمقابل النضج السياسي في شكل تعاطي من الرسميين زي ما بتسموهم أو الجهات الرسمية مختلف عن بقية الدول. يعني البعض بشوف إنه في دائما هيك بنظرية المؤامرة إنه في تحالفات وفي تنسيقات وفي ترتيبات، لأنه من الصعب عليهم يفهموا إنه في هوامش موجودة أو في اتفاقات ضمنية موجودة أو في كمان الدولة أو الحكومة عندها نمط ما خاص فيها بالتعاطي مع هاي الحركات. بس هلأ أنت شرحت لي من مسار يمكن الحركات السياسية ككل وانعكاسها من ناحية الرسميين. ليش هذا الهامش موجود؟ يعني الأردن للأمانة في خلطة سياسية بتعرف هسه الشباب راح يقولوا لي حاسدنا عليه يعني. خلطة سياسية فعلا هي يمكن مش موجودة في كثير دول عربية. ويعني هاي التركيبة السياسية الموجودة والقائمة في الأردن توافق عليها الأردنيين على مدار عقود ما بين النظام السياسي وما بين الشعب. ولما تأسس الدستور كان يعني كوثيقة توافق عليها النظام والشعب على أنه الملك والحكم للهاشميين، في مقابل الأصل أن تكون هنالك أن يكون الشعب هو مصدر للسلطات وأن يكون في حريات وما إلى ذلك. فبالتالي للأمانة لا النظام السياسي ينزع النزعة الدموية اللي كانت موجودة في عدد من الأقطار العربية المجاورة، ولا برضو المشهد الشعبي السياسي كان مشهد غاضب لدرجة أنه اللي هو موضوع الانقلابات السياسية اللي كانت تحدث مثلا شفناها في سوريا وفي العراق وفي غيرها. هذا النمط مش موجود في الأردن. لا الشعب شعب ثوري انقلابي وقواه طبعا السياسية، ولا النظام نظام دموي. فشكلوا معادلة للأمانة، هاي المعادلة أنا بظني هي اللي حمت الأردن من الانزلاق في كثير من الأزمات اللي مرت فيها المنطقة. وبعتقد أنه هذه الصورة هي اللي حمت الأردن وخلته يعني صامد وواقف أمام يعني كثير من العواصف اللي مرت في المنطقة. وشفنا هي أنظمة يعني في الأخير في المنطقة سقطت نتيجة العنف والدم اللي استخدمته تلك الأنظمة. وبطبيعة الحال القوى السياسية الموجودة في الأردن قوى راشدة برضو عاقلة. فهي يعني بنقدر نحكي أنه كان في علاقة رشد متبادل ما بين القوى السياسية وتحديدا المعارضة وما بين النظام السياسي، إلا أنه ما كان يخلو هذا الأمر طبعا من مد وجزر وشد ورخي. وأحيانا بتعرف السلطة وما يمكن أن تشكله من قبضة أحيانا أمنية على القوى حتى تحجمها تضعفها ترجعها إلى الخلف، ومن حالة مدافعة بتمارسها برضو القوى السياسية والمعارضة السياسية لإطار توسيع هوامش العمل السياسي والحريات السياسية في البلد. فهي حالة يعني مستمرة وفق هاي المعادلة. ولذلك احنا نكون دائما بنقول إنه احنا لما ندعو للإصلاح السياسي في البلد ولمزيد من الحريات ومزيد من الإصلاحات، واللي أحيانا بعض الرسميين بيزعلوا منها وبيعتبروا أن المعارضة قاعدة بتشتغل ضد مصالح البلد وما إلى ذلك، إحنا حقيقة قاعدين بندعو لحماية البلد ولحماية المصالح الوطنية العليا. لأنه لما يكون في عندك حالة انفتاح سياسي وإصلاح سياسي حقيقي والشعب مرتاح ويشعر أنه قاعد بيعبر عن إرادته بشكل حقيقي، وأنه لما يمسك الورقة اللي بده يصوت فيها ويحطها في الصندوق هو مقتنع انه هاي الورقة هي اللي تفرز وحتجيب له من يمثله ويمثل ارادته. هذا المشهد بيعمل حالة استقرار في البلد وبيعكس حالة قوة للدولة في مواجهة الضغوط. لانه كل الانظمة التي اعتمدت على الخارج لحماية انفسها سقطت. النظام السياسي القوي هو النظام السياسي الذي يحتمي بشعبه وبقواه الداخلية وبالحالة المتماسكة شعبيا ووطنيا على قاعدة المصالح الوطنية المشتركة. طيب انت عندك اكثر من قبعه. هلا في قبعه انا مستغلها، قبعه المحلل السياسي يعني. هسه بعدين بندخل بالسياقات الثانيه. انت خدنا وين ما بدك وهينا لا ماشيين. بس قبعه احنا ماشيين. تمام. بذات القبعه فعليا
بنفع تعطيني بموضوعية كمان موقع قضية فلسطين من الطرفين؟ فلسطين بالنسبة للأردن بتتكلم عن قضية يعني شأن وطني داخلي، ما بتقدر تفصل الشأن الفلسطيني عن الشأن الأردني. وإحنا عندنا مثل يعني بيقول لك إذا واحد عطس في القدس بشمته اللي في عمان، ومآذن نابلس بتردد صدى الأذان فيها بالسلط والكرك والخليل. يعني حالة الديموغرافيا والجغرافيا الموجودة في الأردن تعمل حالة من الاشتباك الذي لا يمكن فصله، وبالتالي لا يستطيع أحد في الأردن أن يفصل ما بين هذا المسار وذاك. واللي بيحاول أن يسعى متعسفا إنه يفصل بين المشهد الفلسطيني وبين المشهد الأردني، للأمانة بيكون قاعد بيعزف خارج السياق على وتر يعني مزعج للجميع. بديش أوصف أوصاف أصعب من هيك. فبالتالي اليوم القضية الفلسطينية بالنسبة للشعب الأردني، أنت بتتكلم عن قضية في عمق الوجدان الأردني. المواطن الأردني يشعر أن فلسطين قضيته، وأن هذه أرض محتلة، من واجبه أن يقدم كل ما يستطيع في سياق يعني تحريرها ودعمها. وشهدائنا ما زالوا يعني دماءهم الطاهرة على أرض القدس، وما زالت يعني جثامينهم في أرض القدس الشريف وعلى مقربة من المسجد الأقصى المبارك. ومعارك الشعب الأردني والجيش الأردني في 48 ما زالت تشهد على الدماء التي يعني سُفكت على هذه الأرض الطاهرة. فبالتالي المشهد في حالة اشتباك لا يمكن فصله. لا يستطيع الرسمي أن يبتعد عن فلسطين، ولا يملك الأردني الشعبي أيضًا أن يبتعد عن فلسطين. فهي حالة مركبة، متجانسة ومتشابكة ومعقدة بذات الوقت. طب يمكن هون أنت حكيت لي أكتر على مستوى الوجدان، على مستوى عاطفي ونفسي، وهذا واضح لنا. بس على مستوى سياسي، يعني كنت باحب أسمع النقاشات اللي مثلًا داخل انتخابات نقابة ما، قديش قضية فلسطين داخلي جواها، بداخل الجامعات حاضرة، داخل جمعيات أو مؤسسات أو نقاشات حتى مجتمع مدني ومجتمع أهلي كمان حاضرة وموجودة، داخل الدولة محدودة موجودة. إلى أي حد فعليًا، إلى أي مدى، إذا بالأمثلة هيك تعطيني بس عشان يعني إنارة على مستوى حضور فلسطين في هذه المساحات المتعددة، سواء في المجتمع الأردني أو داخل النظام. العلاقة للأمانة ليست فقط في الإطار الوجداني. العلاقة في الإطار الوجداني والشعوري، في الإطار السياسي، في الإطار الأمني. إذا بنتكلم عن الأمن الوطني الأردني، فلسطين ما بتقدر تفصلها عن هذا السياق. فهي جاية في كل المجالات. وعلى مستوى الحياة السياسية، بدي أضرب لك مثال في الانتخابات، أي انتخابات، روح على الجامعات في الانتخابات الطلابية واتحادات الطلبة، أو في النقابات، أو في مجلس النواب والبرلمان، وشوف يعني كل الجهات، اليمين أو اليسار أو المحسوب على الجهات الرسمية إن صح التعبير، واقرأ البيانات الانتخابية اللي بيقدموها، لا تكاد تخلو هذه البيانات من القضية الفلسطينية. ستجد أن الكل عندما يطرح نفسه ويقدم برنامجه يؤكد على القضية الفلسطينية وأهميتها ومحوريتها في برنامج تلك الجهة. مم. لأنه باختصار الذي يحذف القضية الفلسطينية من أولوياته في الأردن هو يحكم على نفسه بالخروج من المشهد. إذا بده يتكلم عن حضور في مشهد سياسي، فهو بيحكم على نفسه بالخروج من هذا المشهد السياسي للعوامل اللي حكيت لك إياها بالنسبة للأردن. وأنا هون خلّيني أكون أكثر وضوحًا. أنا ما باتكلّم طبعًا عن، بتعرف حالة الواقع الديموغرافي الموجود، وبحكم إنه الأردن في أكبر عدد من المواطنين الأردنيين من أصول فلسطينية. لكن لأ، أنا باتكلّم اليوم حتى عن أبناء البادية، باتكلّم عن أبناء العشائر. بمعنى لا تجد اليوم في فرق بين ابن البادية عن ابن المخيم في قضية وجدانه تجاه فلسطين، أو باتجاه الدور الذي يشعر به تجاه فلسطين. وخلّيني أقفز للأمام.
يعني سواء في معركة سيف القدس ولا في معركة طوفان الأقصى وفي مختلف المحطات، بس هذول المحطتين تحديدا لأنه يعني كانوا فارقات. إحنا كنا نتابع الحراك اللي كان بيتم في الأردن. كنت بتشوف إنه بيطلع حراكات في البادية أحيانا، وأحيانا في قرى في المحافظات، وهي غير مسيسة، لا تتبع يعني هذه طبيعة الحركات هذه، لا محرك لها، لا أحزاب ولا قوى سياسية، وإنما حالة عشائرية أو مجتمعية. والهتافات بتلاقيها مسيسة بامتياز تجاه فلسطين، والهتاف للضيف وللقسام وللمقاومة. فهذه الحالة هي حالة الشعب الأردني بكل أطيافه وبكل مكوناته. فبالتالي فعلا زي ما تفضلت، حضور القضية الفلسطينية في المشهد السياسي الأردني حضور كبير في كل المفاصل والمحطات يعني سواء الانتخابية أو السياسية أو غيرها يعني. انت بتعرف هذا يمكن بالقعدات بالقهاوي بالصداقات او بالصالونات بتشوف حتى، يعني انت مش قاعد بتحكي على نقاشات نخب، مستوى النقاش مش قضية فلسطين، أي قضية في الأردن إلها شيء آخر. يعني أنت بتقدر فعليا تشوف حجم متابعة الناس بالقهاوي طوال الوقت، بتشوفها حاملة تليفونات، عم بتتابع مواقع، بتقرأ صحف، بتشوف مقالات. حالة صحيح. المنافسة هذه الثقافية اللي موجودة بعتقد حتى داخل فلسطين في يعني في بعض مساحات النخب أو كيف تتسمى بابلز، بعتقد حتى مش موجودة. فعشان هيك كان يعني عندي فضول حتى على السياق التاريخي اللي وصلنا لمشهد شكل النقاشات السياسية اللي موجودة في الأردن. طيب احنا هاي نشيل قبعة المحلل السياسي لأنه بتعطيك الرفاهية. على جوجل في أكتر من تعريف لإلك، يعني في مواقع رسمية وغير رسمية. في ناس انت عرفت حالك في عندهم، وفي ناس اجتهدوا وعرفوك. احنا في تقارب نترك الضيف يعرف نفسه كما يحب بكل قبعاته. فتفضل، هات نشوف كيف الفرصة الأكبر لتعريف نفسك. أهلا وسهلا. أهلا فيك. لا، هي قبعة واحدة يعني ما فيش غيرها. أنا اسمي معاذ الخوالدة، معاذ عبد المجيد الخوالدة، و يعني أنا أردني من مواليد صنعاء في مم. اليمن. كان الوالد والوالدة يدرسان في اليمن في الثمانينات، وولدت في اليمن. ما عشت فترة، كانت فترة قصيرة جدا يعني، لكن نشأتي وحياتي ترعرعت في الأردن، ودرست كل مراحل الدراسة حتى المرحلة الجامعية في الأردن، وتخصصت في مجال الاي تي. عملت في هذا المجال يعني سنوات قليلة، ثم بعد ذلك انتقلت للتدريس. درست يعني أيضا في مرحلة ما، ثم بعد مرحلة التدريس انتقلت نقلة يعني كانت هيك شوي مفاجئة. رحت لمسارين بشكل متزامن. المسار الأول اللي هو المسار الإعلامي، وعملت في قناة اليرموك الفضائية كمقدم للبرامج. وكانت مع بدايات مرحلة الربيع العربي. فكان عندنا برنامج اسمه الشعب يريد. كان هذا البرنامج بيغطي الحراك الإصلاحي والسياسي اللي موجود في الأردن من كل المحافظات الأردنية. فكنت أقدم هذا البرنامج الرئيسي في القناة. وبنفس الوقت في تلك المرحلة دخلت، طبعا أنا منظم في الحركة الإسلامية منذ أن كنت يعني في مراحل الدراسة قبل التوجيه يعني. لكن في تلك الفترة يعني عملت كمساعد لأمين السر العام للجماعة. اللي هي أي فترة، هاي أي سنين؟ تقريبا هذا سنة 2012. بتحكي قديش كان عمرك وقتها؟ يعني 2012 في بداية مساعد للأمين السر، لأنه في تدرج يعني. صحيح. يعني هي كانت يمكن حالة من الحالات النادرة أنه شاب بالعشرينات يكون في هذا الموقع، لكن الحمد لله رب العالمين
إخواننا يعني أعطونا الفرصة إنه نشتغل في موقع مثل هذا الموقع، وللأمانة استفدت منه بشكل كبير على الصعيد الشخصي. هذا موقع لأنه حساس ومهم، وبيعطي كم من الاطلاع التنظيمي والمعرفي والخارطة التنظيمية بشكل كبير جدا. وبدأ بعد ذلك يعني عملي التنظيمي في تصعيد بشكل يعني متسارع. أظن بعد سنتين تقريبا كلفت بمهمة الناطق الإعلامي باسم جماعة الإخوان المسلمين في الأردن، وكنت يعني أصغر ناطق إعلامي تسميه الجماعة في تاريخها. وطبعًا في هاي المرحلة ما عاد يزبط إنه أنت تكون مقدم برامج تلفزيونية وناطق إعلامي باسم الجماعة. عملي السابق كان غير مُعلن، أو يعني فقدوا بمعنى على كل آخر طموحك الإعلامي الخارجي. هو كان هذا خيار بالأخير. يعني كان خيار أمامي، إما أسير في هذا الطريق أو في ذاك، لكن أنا اخترت المسار الثاني، وانتقلت للعمل كناطق إعلامي للجماعة. وبعدها بدأنا بالتدرج، أصبحت عضو مكتب تنفيذي، وهي الدورة الثالثة يعني كعضو مكتب تنفيذي في الجماعة حاليا. طبعا عملت في رئيس للدائرة الإعلامية في مرحلة، رئيس أيضا لدائرة فلسطين لدورتين متتاليات، وحاليا رئيس الدائرة السياسية والإعلامية في الجماعة. طب عندك كمان قبعة اللي هي خارج سياق الجماعة، وهي اللي هي السياقات الحركات اللي موجودة المحلية والملتقى. نعم. إذا على الصعيد لا، يعني في أكثر من قبعة. هو أنا بالتليفون يعني باتصالي معك وبحواراتنا السابقة، لما أنت بتكون تحكي فعليا بتجمعهن أحيانا مع بعض، مم. لما نكون نحكي على الحركات فأنا دفرزهن هالمرة. فهو يعني في المرحلة السابقة كنت رئيس دائرة فلسطين في الجماعة، دائرة فلسطين والتصدي للمشروع الصهيوني. وفي طبعا في سياقات تلك المرحلة كان موضوع صفقة القرن، ولما يعني ترامب أعلن عن تلك الصفقة، فإحنا في ذلك الحين كان في عنا إشكال سياسي في الأردن ناتج عن الأزمة اللي حصلت بعد الثورة السورية. وأصبح هنالك حالة من يعني القطيعة السياسية بين مختلف القوى على المشهد السوري، أو نعم. انعكاسا للمشهد السوري. فلما في ذلك الحين أعلن عن صفقة ترامب وما تتضمن من تهديدات للقضية الفلسطينية ومحاولة تصفية للقضية الفلسطينية بمقاس يميني صهيوني متطرف وعلى حساب الأردن، وبطبيعة الحال انعكاساتها على الأردن ستكون انعكاسات خطيرة. في ذلك الحين للأمانة صار في تفكير حقيقي وجدي داخل الحركة الإسلامية. وأيضا هذا النقاش يعني شاركناه مع عدد من يعني أصحاب الهم الوطني في الأردن، إنه يا جماعة الخير يعني الوطن يتسعنا جميعا، وإحنا بنختلف وشيء طبيعي أن نختلف على ملفات متعددة، لكن في عنا ملف لا نختلف عليه اللي هو القضية الفلسطينية، وحماية الأردن من الأخطار الناتجة عن يعني هذا العدو الصهيوني وأطماعه التوسعية الاستعمارية. فبالتالي خلينا يعني ننحي هالخلافات شوي ونتفق على هاي، خلينا نشتغل في المتفق عليه على الأقل. ففعلا في تلك المرحلة نتج اللي هو يعني أحد بعتقد العناوين المهمة في الأردن، كان الملتقى الوطني لمواجهة صفقة القرن. وهذا الملتقى كانت أهميته أنه بيجمع مجموعة من القوى السياسية والأحزاب من الحركة الإسلامية. كان في يسار حزب الوحدة الشعبية المحسوب على اليسار، وهو من الأحزاب المهمة في الأردن، وأحزاب وسطية أخرى، تقريبا 7 أو 8 أحزاب سياسية، بالإضافة لعدد من الشخصيات الوطنية اللي لها يعني احترام في الشارع الأردني.
وأعلن عن هذا الملتقى، وأصبح هذا الملتقى يمثل العنوان السياسي المشترك فيما يتعلق بالدفاع عن القضية الفلسطينية ومواجهة هذا المشروع، مشروع صفقة القرن. وكان أهمية هذا المشروع أنه كسر حالة الجمود اللي كانت قائمة، أو القطيعة هاي اللي كانت موجودة بين القوى السياسية. استطعنا أنه نتجاوزها بفضل الله يعني من خلال هذه الصيغة، والجميع كان فعلا بيشتغل من خلالها ليعبر عن موقف وطني مشترك مدافع عن فلسطين، وأيضا عن الأردن من الأطماع الصهيونية. فبحكم عملي في مم. كمسؤول دائرة فلسطين، كنت أنا ممثل الجماعة في الملتقى الوطني، وبالتالي كنا منخرطين في هذا الملتقى وفي أدائه. وبفضل الله عز وجل كان هو العنوان السياسي اللي بيحرك الشارع الأردني في تلك المرحلة. طبعا لاحقا هذا الملتقى بعد معركة سيف القدس في 2019 صار في، يعني وأصبح يعني في حينها صفقة القرن خلفنا. تم يعني إعادة النقاش حول مستقبل هذا الملتقى، يعني هل نسدل الستار عليه وخلاص. فكانت النتيجة لا، إنه إحنا محتاجين لصيغة عمل وطني مشترك، والقضية الفلسطينية تحدياتها كبيرة ومستقبلها يعني بمعنى بحاجة لمزيد من الجهود الوطني المشترك والعمل الوطني المشترك. والتحديات ضخمة وكبيرة. واليوم برز عنا عنوان لسه أكبر أهمية بعد البطولة التي شاهدها العالم في معركة سيف القدس، اللي هو موضوع المقاومة. اليوم المقاومة صارت بحاجة لحالة إسناد على صعيد الشعوب والأمة العربية. فخلينا نحول هذا العنوان ليكون أحد عناوين العمق الشعبي الأردني العربي لهذه المقاومة، وبنفس الوقت لحماية الأردن من الأخطار الصهيونية. فرحنا توافقنا على اسم جديد، وأصبح اسمه أو تعدل اسمه إلى الملتقى الوطني لدعم المقاومة وحماية الأردن. فهذا الصيغة اللي اليوم للأمانة هي قاعدة بتقدم الجملة السياسية فيما يتعلق بالحراك السياسي الداعم للمقاومة والرافض لحرب الإبادة في قطاع غزة. وفعلا استطاعت أنها تنجح لتقديم جملة سياسية معبرة عن الشارع الأردني بشكل حقيقي. والملتقى جزء كبير بشوف من خطابه ما بيستند فقط على خصومة أو عداء فلسطين أو مساندة فلسطين فقط، والخصومة والعداء مع الاحتلال، بقدر ما أنه كمان بعرف خطورة الاحتلال على الأردن وبحطها في مقدمة. فأنت بتشعر فعليا أنه هو إسناد، بس بذات الوقت كمان هو حراك أو ملتقى للدفاع عن الأردن كمان. طبعا صحيح. يعني احنا يعني مش حراك تضامني. لا، هو لا، احنا في الاردن لا نتضامن مع فلسطين. يعني اذا بنحكي تضامن، احنا مش شعب يعيش على بعد الاف الكيلومترات عن فلسطين. مم. كل ما يملكه هو التضامن. في الاخير الشعب الاردني حاله الاشتباك اللي حكينا عنها عاليه جدا مع القضيه الفلسطينيه، وبالتالي هو يتحدث عن قضيته بشكل حقيقي. والامر الاخر فعلا الاخطار التي يمثلها هذا العدو الصهيوني كبيره جدا على الاردن، وهو لا يخفي أطماعه تجاه الأردن. وسموتريتش على سبيل المثال، هذا الوزير الصهيوني المتطرف، لم يخجل من العالم ولا من الأردن عندما وضع خارطة الأردن وفلسطين معا، وعبر عنها أنها خارطة إسرائيل وبين قوسين. وترامب الرئيس الأمريكي الحالي في حملته الانتخابية تحدث بكل وقاحة وقال: أنا يعني نظرت للخارطة وجدت إسرائيل يعني مظلومة صغيرة، وأنا يعني سأعمل على توسيعها. طبعا وين بده يوسعها؟ على البحر الأبيض المتوسط؟ يعني بده يوسعها باتجاه الأردن. فبالتالي فعلا في شعور بالخطر اليوم مع التصريحات التي يتحدث بها أيضا ترامب واليمين الصهيوني المتطرف في موضوع التهجير. فكلها ملفات تتعلق أيضا بالأردن وبمخاطر هذا العدو الصهيوني على الأردن. ففعلا هذا الحراك الذي يتم في الشارع الأردني ليس حراك تضامني، وإنما هو حراك نابع
عن قناعة بأن هنالك واجب عقدي ووطني وعروبي تجاه فلسطين، وبنفس الوقت هنالك واجب وطني علينا جميعًا أن ندافع عن أرضنا من هذه الأطماع الصهيونية ومن هذا العدو التوسعي والإحلالي. أوكي. كيف تلقيتوا خبر الطوفان أو زلزال الطوفان؟ يعني زي ما سميته أنت. والله يعني كان خبر صادم مفاجئ للجميع، لكن كان يعني يمكن ما بابالغ إذا قُلت أنني لم أشعر بتاريخ حياتي بالفخر وين كنت كما أول شي شعرت أنت؟ يعني في هذا هات احكي لي اليوم. صباح هداك اليوم وين كنت؟ والله أنا صباحًا كنت في بيتي، كيف أجاك الخبر؟ صلّينا الفجر ونمنا كالعادة، يعني هيك الواحد ارتاح له شوي. ف إلا زوجتي بتصحّيني، بتقول لي: "شوف الأخبار." باقول لها: "إيش في؟" بتقول لي: "غزة حرب." فأنا للأمانة كل ما يعني أول ما خطر لبالي إنه الاحتلال دخل في حرب على غزة، اجتاح أو قصف أو ما إلى ذلك. فقام الواحد مش مستوعب المشهد، فطلع الأخبار، يعني مش إسرائيل اللي داخلة على غزة، غزة داخلة على الاحتلال. فعلا الواحد أخذ له شوية وقت حتى يستوعب المشهد. بعدين لما شفنا المشاهد والمجاهدين طايرين في السماء، يعني في الطائرات الشراعية داخلين على المناطق المحاذية لقطاع غزة، وكانت مشاهد حقيقة، يعني أنا بعد فعلا لم أشعر بحالة من الفخر والاعتزاز بقدر ما فعلا شعرت في ذلك اليوم، إنه الإنسان العربي والإنسان الفلسطيني إنسان قادر أن يقاوم وينتج يعني قوة من لا شيء. هذا الإنسان اللي بلش في الحجر اليوم استطاع أن يصل إلى معادلة ردع مع هذا العدو الصهيوني. ومش بس مجرد ردع، لا، هو حقيقة ما حدث يوم 7 أكتوبر هو مرغ أنف الاحتلال بالتراب. يعني هذا المقاوم اللي استطاع أن يقوم بعملية من هذا النوع، واللي كل المحللين العسكريين بيتكلموا إنه هذه العملية ستدرس في المدارس العسكرية، وبضع مئات من المقاتلين يقوموا خلال ساعتين بتدمير فرقة عسكرية قوامها أكثر من 12 ألف عسكري وجندي بمدرعاتها وآلياتها واستخباراتها. حقيقة المشهد مذهل، يؤكد فعلا أن الإرادة تصنع المستحيل، وأنه الكف تواجه المخرز. فحقيقة كان مشهد يعني بالنسبة لي مذهل مفعم. ومباشرة يعني انتقلنا للتحرك. يعني احنا في البدايات كان الخبر هيك مفاجئ، لكن يعني أذكر في ذلك اليوم يوم 7 أكتوبر الساعة 11 صباحا كانت قيادة الحركة الإسلامية ملتئمة في اجتماع طارئ وعاجل لمناقشة الحدث، فهمه، تداعياته. ومن اللحظة الأولى فعلا أدركنا أنه إحنا مش أمام حدث عادي ولا معركة أو جولة من المعارك اللي ممكن فعلا تطوى بعد أسابيع قليلة. أدركنا أنه إحنا أمام حدث استثنائي، بل هو زلزال سيغير الواقع والمعادلة السياسية في المنطقة. وبالتالي مباشرة قمنا بتشكيل لجنة سميناها لجنة الأزمة، ولأهميتها كان يرأسها المراقب العام للجماعة، الرجل الأول في الجماعة، ونائبه الأمين العام للحزب اللي هو الرجل الأول في حزب جبهة العمل الإسلامي. وطبعا كنت مقرر هذه اللجنة بحكم أنني رئيس دائرة فلسطين في حينها، وعدد من الإخوة أصحاب الاختصاص والأخوات والممثلين لكل القطاعات التنظيمية. هذا الساعة 11 صباحا بعد صلاة الظهر كنا معلنين عن أول فعالية قرب سفارة العدو الصهيوني في عمان في منطقة الرابية. وكانت فعالية حاشدة
ومع إنه فعلا كان الوقت قصير جدا اللي أعلنا فيه عن تلك الفعالية. ليه اخترتوا هاي الفعالية بأول يوم؟ يعني كانت للتأكيد على دعمنا للمقاومة في هذا الفعل البطولي اللي قامت فيه، وأننا مع مسار المقاومة، وأنه آن الأوان أن تقتلع هذه السفارة من أرض عمان. أرض عمان أرض طاهرة، ولا يجوز أن تبقى هذه السفارة تدنس أرض عمان الطاهرة. وبالتالي كان هذا العنوان، وتفاجأنا حقيقة بحجم التفاعل الشعبي الكبير والحضور، رغم أنه كان الوقت قصير يعني اللي أعلن عنه، يمكن تقريبا ساعة يعني كان الإعلان. وفي نفس اليوم بعد صلاة العصر يوم 7 أكتوبر كنا نازلين باتجاه الأغوار، وأعلنا عن فعالية شعبية حاشدة باتجاه الحدود الأردنية مع أرضنا المحتلة، وتوجهنا فعلا باتجاه الأغوار الأردنية. إلا أنه فعلا في منتصف الطريق اتفاجأنا بالقوات الأمنية وقد أغلقت كل المنافذ التي يمكن أن تؤدي إلى منطقة الأغوار. حصل نقاش طويل وحوار وشد ورخي في ذلك الحين، لكن لم نستطع أن نتجاوز تلك نقاط الغلق التي وضعت. وأقيمت فعاليات في كل المناطق اللي صار فيها إغلاقات في ذلك الحين في منطقة أو المناطق المطلة على الأغوار في ذلك اليوم. بمعنى الذي قصدته أن الشارع الأردني كان شارعا متحركا ومتفاعلا مع القضية الفلسطينية ومع مع حدث الطوفان منذ اللحظة الأولى. قبل يعني يمكن أظن أنه كان أول شارع عربي يعني يتفاعل ويتحرك في هذا السياق. كان في إشارة لأكثر من طرف في خطاب الحرب اللي هو خطاب الشهيد الضيف في حينها، في إشارة للأردن، والإشارة هاي تبعها فعليا أكثر من إشارة من رسميين من قيادات المقاومة. بس إذا بدي أرجع للحظة الأولى، الاجتماع اللي عملتوه أنتو مش اجتماع متابعة، اجتماع بتخيل محاولة لفهم. يعني في الأول كان الكل بيعتقد أنه في أكثر من طرف فاهم أو شريك في هذه اللحظة التاريخية. بس بعدين عرفنا أنه الدواعي الأمنية كانت مخليتها مغلقة جدا حتى على كوادر الداخلية داخل حماس. صحيح. في الأردن أنتو استقبلتوا الخبر من الصحافة والإعلام. صحيح. عندي فضول أعرف إذا كان حتى على مستوى أفراد شعرتوا بإنكم بثقة للحدث على إنه ورطة، أو مجرد ارتداداته رح تكون كيف أنت سميته زلزال، ارتداداته عليكم وعلى الأردن كبيرة كتير أكثر من ما بتحتملوها أو بتعرفوا تتصرفوا فيها. لأنه بأكثر من سياق دائما يشار لأنه الحدث كبير، الحدث كبير، الحدث كبير. يعني فعلا احنا في الأول كنا محتاجين نفهم الحدث، ولذلك أول شيء يمكن عملناه كان اتصال أجرى المراقب العام المهندس عبد الحميد الذنبات في حينه مع الشهيد أبو العبد رحمة الله عليه، الأخ أبو العبد هنية، في فعلا لحتى نفهم شو اللي قاعد بيصير، يعني إيش طبيعة الحدث هذا. ولا شك أنه برضو كان حدث فيه فخر واعتزاز، وبالتالي كان في يعني تهنئة للمقاومة ولحركة حماس على الإنجاز الذي تحقق يوم 7 أكتوبر. وإحنا قناعتنا كانت أن النصر تحقق في يوم 7 أكتوبر، وكان المطلوب ما بعد 7 أكتوبر هو الصمود والثبات وعدم الانكسار. أن تستطيع المقاومة بعد ذلك أن تصمد وتكون ثابتة في أداءاتها وصامدة على الأرض، وتفشل مخططات العدو الصهيوني بعد ذلك، هي تحقق بهذا الأمر نصر ثاني. فبالتالي إحنا منذ اللحظة الأولى لم نتعاطى مع هذا الحدث أو الزلزال السياسي والعسكري على أنه والله في ارتدادات ستكون سلبية علينا، لأنه في الأخير إحنا كنا فعلا للأمانة من اللحظة الأولى اللي بلشنا نحلل فيها المشهد، يمكن ما كنا للأمانة نتوقع أنه تمتد لشهور، ل 15 شهر لكن كنا ندرك أنها حرب طويلة.
وكنا يعني متأكدين أنها في البعد الاستراتيجي هي تصب في صالح القضية الفلسطينية وفي صالح المقاومة، وستنعكس على الأمة العربية وعلى شعوبها بشكل إيجابي. هذا العدو الصهيوني اللي حصل له يوم 7 أكتوبر يعني ليس سهلا. أولا يعني تم ضرب النظرية الأمنية الصهيونية. النظرية الأمنية الصهيونية قائمة على أنه هذا الكيان هو المكان الآمن الذي يعيش فيه أبناء هذا الاحتلال من كل العالم على أرض فلسطين، وعلى أنه هذا أرض الميعاد وأرض العسل والسمن والعسل. هاي نظرية ضربت، وكان أهم رسالة من رسائل طوفان الأقصى أن هذه الأرض لن تكون آمنة لكم في يوم من الأيام، وأن هذا العدو لن يشعر بيوم من الأيام أنه يعيش بأمان على هذه الأرض. فأنت في معركة طوفان الأقصى ضربت النظرية الأمنية لهذا العدو الصهيوني. اثنين، تم تصديع أركان هذا الكيان. وصدقني أنا مقتنع تماما أن العدو الصهيوني وإن كان بدأ يتململ حاليا وفي الخلاف الداخلي يتصاعد داخله في المجتمع الصهيوني، لكن ستكون التداعيات بعد انتهاء هذه الحرب أكبر بكثير على العدو الصهيوني. الضربة التي تلقاها هذا العدو ليست سهلة. صحيح أن التضحية كانت كبيرة، والثمن اللي دفعه الشعب الفلسطيني في غزة لا شك أنه يعني ثمن باهظ جدا، وحرب إبادة ودماء يعني ليست سهلة. لكن في النهاية إحنا ما بنتحدث عن قضية برضو سهلة. إحنا بنتحدث عن أقدس قضية، القضية الفلسطينية، بنتحدث عن يعني عنوانها القدس والمسجد الأقصى المبارك. وكل الشعوب التي أرادت أن تتحرر من الاستعمار قدمت أثمان باهظة. لكن المؤلم حقيقة أنه اليوم غزة تدفع الثمن، يعني أو دفعت الثمن لوحدها في ظل الواقع العربي للأسف يعني اللي شاهدناه كله ما بين التخاذل والصمت، وأحيانا للأسف يعني التآمر في بعض البلدان. ف يعني لذلك إذا بدي أرجع للخلف شوي، لا، منذ اللحظة الأولى أدركنا أنه إحنا أمام معادلة جديدة ستغير المنطقة وشكلها ولذلك كان مطلوب، يعني بالنسبة لنا كان مطلب بالنسبة لنا أن نكون متفاعلين. يعني هذا وضعناه يعني كهدف لأنفسنا من اللحظة الأولى، أن نتفاعل مع هذا الحدث بأقصى طاقة ممكنة نستطيع فيها أن نواكب هذا الحدث في إطار الدعم والإسناد وتقديم كل ما يمكن تقديمه على الإطار الشعبي والسياسي والإعلامي والإغاثي في كل المجالات المختلفة، نظرا لأهمية المعركة وانعكاساتها. هل كان عندك خطوط حمر؟ حطيتوا محددات؟ يعني إحنا كان عندنا طبعًا أي حراك يجب أن يكون حراك مدروس، وكان في محددات. المحدد الرئيسي كان أن هذه القضية يجب أن تكون قضية إجماع أردني، وألا نذهب باتجاه أي حالة من الانقسام الداخلي فيما يتعلق بحالة الدعم والإسناد للمشهد القائم وللمقاومة تحديدًا، ولأهلنا في قطاع غزة، ورفض هذا الاحتلال، جرائم الاحتلال. فبالتالي كنا حريصين ما نروح لأي مساحة يمكن أن تذهب باتجاه حالة انقسام داخلي تنعكس على المشهد الأردني بالأخير بشكل سلبي، بما يضعف الدور الأردني. وأنا عندما أتحدث عن الدور الأردني لا أقصد به الرسمي، أقصد الدور الأردني بكل أشكاله، الرسمي والشعبي وغيره، بحيث نستطيع أن نقدم دور يمكن أن يكون مساهما في دعم المقاومة إسنادها سياسيا في اللحظة التي كانت تدعشن فيها، وإسنادها شعبيا بأن هنالك عمق لهذه المقاومة في الأمة العربية والإسلامية، وبوابة هذا العمق هو الشعب الأردني، وإسنادها إغاثيا لأنه هذا الشعب يتعرض لحرب إبادة غير مسبوقة. إسناده إعلاميا، إسناده في الرواية والسردية في كل المجالات. فبالتالي كنا فعلا حريصين، وكان يمكن هذا واحد من المحددات الرئيسة، أن لا نذهب باتجاه أي حالة انقسام داخلي فيما يتعلق بدعم القضية والمشهد والمقاومة في ذلك الحين. أما على صعيد الفعل فلا، إحنا أطلقنا لأنفسنا يعني ولكوادرنا
المساحة لأن نعمل بأقصى طاقة ممكنة وفق المساحات. برضو نحن نعيش ضمن دولة وإطار، فبالتالي شو كان في مساحات ممكنة كنا نسعى لاستثمارها في إطار الدعم والإسناد لأهلنا في وشو فلسطين. المساحات المش ممكنة؟ ما هي جزء من المحددات. لأ، ما هو في فرق بين أنت بتسأل لمّا تقول أنت وضعت لنفسك محددات، أنا هاي محدداتي. أو هي محددات أمّا لكن الدولة. هل وضعت الدولة محددات؟ نعم، الدولة وضعت هذا محددات. معناها مستوى تاني من المحددات نعم، قصدك، يعني شو كان في هم؟ محددات وضعتها الدولة، ومنها قضية الحدود على سبيل المثال، وعدم السماح للجماهير بالذهاب باتجاه الحدود الأردنية. وبظني يمكن المشهد كان في تلك المرحلة قريب، يعني باصوّره يمكن من حدث 11 سبتمبر، لمّا أمريكا في ذلك الحين أعلنت يعني من ليس معي فهو ضدي. ويعني كانت لحظة حاسمة. بنفس الوقت أمريكا مارست خطاب مع الدول العربية المختلفة، كان خطابًا كان واضح إنه في حالة استنفار عالمي وغربي لحماية هذا المشروع الاستعماري الغربي. وهذا الكيان يعني ظهر لنا من خلال هذه الحرب أنه يمثل رأس المشروع الاستعماري الغربي في المنطقة، ولذلك هب العالم لحماية شرط المنطقة اللي عينه عندنا في هذه المنطقة وهو الاحتلال الصهيوني. وبذلت أمريكا كل ما تستطيع في هذا السياق، والدول الأوروبية المختلفة. فيبدو يعني في المشهد وضعت محددات، فعلا كان عندنا محددات وضعتها الدولة. بالنسبة لنا نحن نحترم الدولة ونحترم، في الأخير نعيش ضمن واقع وضمن إطار هذه الدولة ولسنا خارجين عليها. ولكن للأمانة كنا نعتقد أن مثل هذه المحددات ليست في مكانها. وبالتالي كان هنالك يعني كما تحدثت لك منذ اللحظة الأولى للمعركة في نفس يوم 7 أكتوبر كان في دعوات للنزول باتجاه الحدود، وتم تكرار هذه الدعوة لأكثر من مرة لاحقا. لكن يعني للأسف تم منع يعني الجماهير الشعبية والحشود من الوصول للحدود. وبظني كانت المقاربة الأمنية التي حكمت المشهد في ذلك الحين مقاربة خاطئة في ذلك الوقت. ما الذي يمنع ولماذا لا يمكن أن تسمح للناس أن تتوجه باتجاه الحدود؟ وبالعكس كان يمكن أن يستثمر الرسمي تلك الورقة كواحدة من أوراق الضغط، أو عفوا كورقة من الأوراق التي يواجه بها الضغط الأمريكي. نحن نعلم، وحتى لو لم يتحدث الجانب الرسمي، أن الجانب الأمريكي والغربي كان يمارس ضغوط كبيرة على الأردن الرسمي لمنع الحراك أو الضغط باتجاه أدوار ما. طب أنت عندك حراك شعبي يعني وحالة غليان حقيقي وليست مصطنعة، والشعب الأردني كان يخرج بآلاف وبحشود ضخمة جدا ليعبر عن موقف شعبي حقيقي داعم للمقاومة ورافض لجرائم الاحتلال. فبالتالي ما الذي كان يمنع أن تستثمر هذه الورقة لمواجهة هذه الضغوط؟ لكن للأسف كانت المقاربة الأمنية تطغى على المقاربة السياسية في الدولة، وبالتالي منعت الناس من الذهاب باتجاه الحدود. كان هذا المشهد رغم محاولاتنا العديدة لم نستطع أن ننجح في إقامة فعاليات باتجاه الحدود مع أراضينا المحتلة. طب المحددات هذه وضعت قبل دعوة خالد مشعل الأولى للنزول إلى الحدود؟ لا لا، هذه المحددات وضعت منذ الأسبوع الأول أو منذ اليوم الأول يمكن تقدر اللي هي ردة تحكي. فعل على نزولكم أنتم، يعني بتحكي. يعني احنا في يوم 7 اكتوبر لما نزلنا كان المحدد موجود، يعني وضع أوكي. لما نزلنا كانت القوات الامنيه سابقتنا يعني بمعنى انشاء نقاط غلق ومنع الناس من التظاهر باتجاه الحدود. فهي ليست كردة فعل على خطاب بقدر ما هي مقاربه امنيه وضعت للاسف يعني. وبظني انها لم تكن صحيحه وليست مناسبة. وجرى حوار في في الأسبوع الأول بين الحركة الإسلامية وبين وزير الداخلية في حينه.
وفي ذلك الحوار عبّر وزير الداخلية عن موقف الحكومة الأردنية بأنه منطقة الأغوار والحدود هذه يعني هذه خطوط حمراء، ويعني لا يجوز التظاهر باتجاهها، وإنه هذه منطقة عمليات عسكرية. يعني عبّر في ذلك الحين أنه هذه المنطقة منطقة عمليات عسكرية لا تصلح للتظاهر. هلا معلش بدي أقاطعك هون. هذه بتعتقد إنها هي ردة فعل من وقت سيف القدس، يعني شيء سبق الطوفان، ولا هي لحظة ردة فعل على الطوفان؟ بظني إنه الطوفان كان زي ما حكيت لك زلزال سياسي ضخم ومرعب، فبالتالي أكيد كان متوقع إنه انعكاساته تكون كبيرة. ولك أن تتخيل أنت الأردن لو حصلت مظاهرات ضخمة يعني أكيد العقل الأمني هيك بقرأ إنه قد يفقد السيطرة في حال كان في حشود ضخمة وكبيرة وصلت لمناطق الحدود. لكن يعني يمكن هاي المعادلة، فهي مش ردة فعل بقدر ما هي كانت مقاربة سياسية. طبعًا في معركة سيف القدس حصل إنه الجماهير يعني وصلت للحدود في ذلك الحين، والشباب استطاعوا، أو أعداد كبيرة من الشباب الأردني وصلت للحدود، وقطع بعضهم السياج وبعضهم اعتقل. لكن كان واقع مختلف. يعني البيئة السياسية في ذلك الوقت كانت مختلفة تمامًا عن البيئة السياسية في معركة طوفان الأقصى. المحددات التي كانت موجودة في ذلك الحين مختلفة عن المحددات التي وضعتها الدولة في معركة طوفان الأقصى. في تلك المرحلة العلاقة مع الجانب الإسرائيلي الرسمي، أقصد الدولة والجانب الصهيوني، كانت علاقة متوترة للغاية. كان نتنياهو يتعامل باستعلاء مع الأردن، كان بيئة صفقة القرن وترامب وكل هذه المشاهد بُلقي بظلالها. فالمشهد الأردني كان فعلًا يعيش بحالة أو بنوع من العزلة السياسية في تلك المرحلة، وفي ضغوط خارجية كبيرة على الأردن ومرحلة ضم الأغوار وغيرها. هي مجرد إنه مركز سيف القدس مركزها كان القدس يعني. وبالضبط، ولمّا يعني تتكلم عن هي بحد القدس، ذاتها يعني شيء يعني تاني. بنتكلم عن القدس والمسجد الأقصى ودور الأردن في رعاية المسجد الأقصى، فأنت جيت على وتر حساس جدًا بالنسبة للأردن. فلذلك بظني إنه يعني خلّيني أقول على الأقل لم يكن هنالك قرار رسمي بمنع الوصول للحدود، في سيف وبالتالي القدس. نعم، لم يكن هنالك قرار بمنع الناس من الوصول للحدود. في قرار بالضبط بعد ذلك، أما إنه الناس توصل لإنه عفوًا أُعلن قبل بيومين عن هذه الفعالية، وأُعلن عن نقاط تجمُّع في المحافظات. طبعًا من جهة ما، مش معروف، يعني ما كان في جهة، يعني ما كان في عنوان سياسي يتبنى هذه الفعالية، وإنما حراك عفوي في شكله وظاهره. وفعلًا اتجمّعوا الشباب طبعًا بنقاط تجمُّع، والبعض ذهب بنفسه، وفي حافلات نقلت الناس باتجاه الحدود، وما وجدت أمامها حواجز ولا يعني نقاط هذا مش غلق. انتو خالص هذا. فالناس وصلت بسهولة. واللي بيعرف طبيعة الأردن وخاصة المناطق الحدودية بتشعر إنه الطرق المؤدية للأغوار مرسومة رسم، يعني بمعنى قضية إغلاق المناطق عفوا، إغلاق الطرق المؤدية للمناطق الحدودية سهل جدا وميسور جدا، وفي مناطق منحدرة وأغوار وطرق ضيقة. فبالتالي كان بالإمكان منع الناس قبل ما توصل. يمكن هاي المقاربة خلّت الناس فعلًا تشعر. طيب الناس يعني البعض أو المراقبين من الخارج، خارج الأردن فعلًا، وهذا كان يعني كنا نسأل عنه، إنه طيب الناس يعني في سيف القدس وهي معركة أقل بقليل من معركة طوفان الأقصى، أقل بكثير، والناس نزلت للحدود. طب يا عمي ليش أنتم مش نازلين للحدود المرة هاي، وهذا زلزال وحدث ضخم ومعركة غير مسبوقة ومئات الأسرى الإسرائيليين وما إلى ذلك. لأنه الواقع مختلف حقيقة. لا البيئة السياسية هي نفسها، ولا المحددات التي كانت موجودة كانت ذاتها. ومع ذلك حاولنا بكل طاقتنا وبكل ما نملك من أدوات فعل شعبي. في الأخير نحن نتحدث عن حراك شعبي،
وأدواتنا هي أدوات الفعل الشعبي، لا نمتلك غيرها. فبكل أدوات الفعل الشعبي حاولنا أن نقيم تظاهرات في كل المساحات المتاحة لنا، في عمان وفي المحافظات وفي الحدود وفي مختلف الجغرافيا الأردنية. وفعلا الفعاليات غطت الجغرافيا الأردنية من الشمال إلى الجنوب، من الشرق إلى الغرب، في المخيم وفي البادية وفي القرى وفي المدينة. لم يبقى رقعة في الأردن لم تغطيها هذه الفعاليات الداعمة للمقاومة والرافضة لها المجازر ولهذه الحرب، حرب التطهير العرقي وحرب الإبادة بحق الشعب في غزة. انت بتعرف خبرتني انه في 3000 فعالية في الاردن صارت ورح نخوض تفاصيلهم. بس بدي أسكر أول شيء أنا وياك موضوع الحدود، لأنه هذا نقطة مفصلية بنقاش التوقعات من الأردن والتوقعات من الحركة الإسلامية منكم تحديدا طوال الوقت. نعم. أول شيء أنت قاعد بتقول لي إنه من بداية 7 أكتوبر الناس لما كانت بتخاطبكم وبتقولكم إنه اعملوا مثل ما أنتوا عملتوا يوم سيف القدس، إنه طلعتوا أنتوا مش أنتوا اللي عاملين أصلا يوم سيف القدس. يعني بالأساس بمعنى نزلت الناس على الحدود ما كانتش مبادرة أو بتنظيم منكم، كان تنظيم فعليا من جهات إذا بنفع بالواقع اللي يعني من فهم المتواضع في الأردن ما بصيرش هذا من غير موافقة ضمنية رسمية بهذا السياق. لا يعني ممكن تحكي أنه في سيف القدس كان في مبادرات شبابية عفوية للذهاب باتجاه الحدود، لم تقابل بالمنع، سمح لها أن تصل. لكن بعد لما وصلت لمنطقة الحدود هناك صار في محاولات للمنع وبعضهم اعتقل وما إلى ذلك. طب أما قبل ذلك يعني الناس على الطريق وصلت، ولا كيف حصل المشهد يعني في الأخير شاهدنا جميعا. وهذا في يعني في الأخير يعبر عن حالة الشعب الأردني. هيك طبيعة الشعب الأردني، شعب يشعر بالواجب تجاه القضية الفلسطينية، وإذا أتيحت له الفرصة للانخراط في المعركة لن يتوانى للحظة عن الدخول، يعني حتى ولو كان بصدره العاري. يعني في الأخير هذا المواطن الأردني، وهذه يعني قناعاته، هذا وجدانه. في هذه المعركة الواقع كان مختلف، ولذلك يعني حاولنا، منعنا. كان الخيار أمامنا إما أن تصطدم يعني مع الجانب الرسمي، وإما أن تبقى تحاول وتقوم بكل الفعل الممكن ضمن إمكانات الفعل الشعبي المتاح، وتسعى لتوسيعها وتسعى لتطويرها. فحقيقة كان بالنسبة لنا خيار الاصطدام خيار مرفوض على الإطلاق، لأنه لا يخدم الدولة الأردنية ولا يخدم القضية الفلسطينية ولا يخدم المشهد في قطاع غزة. أن نختلف وننقسم ونصطدم داخل الأردن، هذا في الأخير سينعكس على المشهد سلبا داخل فلسطين وخارج فلسطين. وكان لذلك هدفنا هو تعظيم الفعل الشعبي الأردني لدعم المقاومة بكل الإمكانيات. والدعم ليس مقتصرا فقط على الفعل الشعبي. الشعب الأردني قدم جهود للأمانة كبيرة جدا في مجال زي ما حكيت لك الإسناد الشعبي، في مجال الإسناد الإغاثي والمالي، في مجال الإسناد السياسي، في مجال الإسناد الإعلامي وكسر السردية. إحنا في يوم 10 أكتوبر، يوم الثلاثاء، يعني بعد 3 أيام من انطلاق الحدث، كانت هنالك مظاهرة في الأردن غير مسبوقة في تاريخه، ضخمة وحاشدة جدا. في تلك المظاهرة كان يوم الثلاثاء 10 أكتوبر بعد صلاة المغرب، أطلق فيها الأردنيون وبعشرات الآلاف رسالة سياسية مفادها أن يعني كان عبر هتاف قالوا حماس إرهابية، كل الأردن حمساوية. وكانت رسالة هذا الهتاف هي رد على الادعاءات الغربية والأمريكية في دعشنة المقاومة، وأن هذه المقاومة ليست مقاومة إرهابية وداعشية، وإنما هي مقاومة تحرر من احتلال قائم على الأرض وجاثم على صدور الشعب الفلسطيني وعلى صدر هذه الأمة العربية والإسلامية، وبالتالي من حق هذه المقاومة أن تواجه الاحتلال. فكان هذه الرسالة السياسية التي أطلقها الشعب الأردني، أظن أنها كانت الرسالة السياسية الأولى
التي أطلقت في سياق مواجهة السردية الصهيونية والغربية التي أرادت أن تدعشن حركة حماس والمقاومة الفلسطينية عموما منذ الساعات الأولى، عندما صدروا مشهد أن المقاومة قتلت الأطفال واغتصبت النساء وما إلى ذلك. فكانت هذه الرسالة الشعبية التي أطلقها الشعب الأردني وعززها يوم الجمعة بعد 3 أيام في 13 أيضا أكتوبر. وكانت يعني عبر يعني ممكن أسميها سيل بشري مظاهرة هادر. عظيمة، يعني نعم، الصور هادر كانت في عظيمة. إطار الدعم والإسناد للمشهد في ذلك الحين. طب هاي المظاهرة اللي انت فخور فيها جدا، كان في مقابلها في دعوة من خالد مشعل للنزول على الحدود مرة تانية. أنا فهمتني هلا المحددات اللي موجودة. الناس كانت تترقب شو يعني رح تنزلوا على الحدود أو مش رح تنزلوا على الحدود. ففي كان الحديث على إنه لا، في فعالية سابقة موجودة، وبعدين كان الغريب إنه جزء من القرار أو المساند لا ما بدنا نلبي الدعوة وإحنا في عنا مظاهرة تانية اللي هو قراركم. يعني كان لافت لإلي فعليا إنه في قرار رسمي عندكم بعدم التوجه إلى الحدود والذهاب إلى وسط البلد بالمشهد اللي صنعتوه الكبير. ليه صار هيك؟ حكيت لك في البدايات إنه يعني إحنا كنتوا ماخدين قرار خلص بإنه قضية الحدود محسومة عندكم، أو ما بدك تتعاطى لا مع دعوة لا خارجية؟ لا مش هيك، الأمور مش في سياق، مش في هذا السياق. وأنا بدي أحكي مقدمة قبل ما أجاوبك إذا سمحت أخي أحمد. ما كانت تواجهه غزة في ذلك الوقت في بدايات المعركة ولاحقا طبعا، أن هنالك فصيل أو فصائل فلسطينية تقاتل عدو صهيوني مدجج بالسلاح والتكنولوجيا الحربية، مدعوم بجسر لا ينقطع من العتاد والأسلحة والعمل الاستخباري من أمريكا ومن كل القوى الغربية العظمى أو الكبرى، في إطار دعم، ويعني بمعنى أصبحت حرب عالمية لمواجهة المقاومة في قطاع غزة. وبتتكلم عن رقعة جغرافية في كل المقاييس العسكرية، يعني تعتبر ساقطة عسكريا، لكنها يعني أثبتت صمود وبطولة منقطع النظير بصمود المقاومة الذي رأيناه خلال 15 شهر من المواجهة المستمرة. في مثل هذه الحالة وأنت قاعد بتواجه العالم، كل العالم، وحرب إبادة وحرب تطهير عرقي ومجازر يندى لها الجبين حدثت على مدار الشهور الماضية، بظني أنه من الطبيعي أن تقوم المقاومة بطلب الشعوب العربية، كل الشعوب العربية وبما فيها الشعب الأردني ونحن الألصق بالقضية الفلسطينية، أن توجه له النداء في إطار الدعم والإسناد. بمعنى يعني أنا بالنسبة إلي هذه القصة رد على الذين كانوا يهاجموا من كان قيادات المقاومة التي وجهت خطاب للشارع الأردني، وبظني أن القيادات التي وجهت هذا الخطاب للشعب الأردني لولا أنها كانت تشعر بالعشم تجاه الشعب الأردني لما وجهت له هذا الخطاب. يعني هو خطاب المحب وليس خطاب الخصم أو خطاب الذي يريد أن يحمل الأردن ما لا يحتمل. لكن في المقابل أنت داخل الساحة الأردنية، داخل الدولة الأردنية، تستطيع أن يعني بمعنى آخر أن تزن الأمور وأن تحدد ما هي المساحات التي تستطيع أن تقوم بها والفعل الممكن داخل الأردن وفق الواقع الموجود، بما يحقق أكبر قدر ممكن من المكتسبات والدعم للمشهد القائم ولدعم المقاومة ودعم الشعب الفلسطيني في غزة وفي مواجهة هذا العدو وغطرسته واحتلاله وجرائمه. في تلك المرحلة في البدايات، ويعني أذكر يوم الثلاثاء كان عندما يعني يوم الثلاثاء أعلن عن الفعالية، كانت في وسط البلد في عمان يوم 10 أكتوبر. حدث نقاش داخلي في الحركة الإسلامية إنه هل فعالية يوم الجمعة تكون باتجاه الحدود أم باتجاه أم تكون في عمان. وكان في وجهتين نظر في ذلك الوقت، كانت وجهة نظر داخل الحركة الإسلامية. يعني أنا كنت مثلا أتبنى إنه إحنا يوم الجمعة أن نذهب باتجاه الحدود، وكان في وجهة نظر أخرى مقدرة ومحترمة
إنه اليوم المطلوب في ظل حالة الدعشنة التي تتعرض لها المقاومة، وفي حالة السردية الصهيونية الطاغية التي تصور المقاومة على أنها وحوش بشرية في قطاع غزة، المطلوب اليوم أن نوصل رسالة سياسية شعبية عارمة وقوية وضخمة تصل لكل العالم، وتكون هذه الفعالية بمثابة الصاعق الذي يحرك أو يطلق الحراك في مختلف الأقطار العربية والإسلامية، من خلال فعالية ضخمة وكبيرة وحاشدة في قلب عمان. هذه الفعالية تؤسس للفعالية التي تليها الجمعة التي تليها باتجاه الحدود. وفي طبيعة الحال أنت في الأخير خلال الحوارات والنقاشات المؤسسة تحسم. حسم القرار بالأغلبية باتجاه أن تكون يعني الفعالية باتجاه بهذا الشكل، أن تكون الجمعة الأولى في الحسيني، وأن يتم الحشد لها بحيث تكون فعالية ضخمة وكبيرة وحاشدة تعبر عن جملة سياسية واضحة في دعم المقاومة ورفع هذه الصورة المشوهة عنها، وتأكيد أن المقاومة هي حركة تحرر وطني فلسطيني، وأن كل الأمة وفي مقدمة الشعب الأردني مع المقاومة ومع هذا السلوك الذي تقوم به في الدفاع عن الأرض والعرض وعن المقدسات. وفي ذلك اليوم أعلن في نفس الفعالية يوم الجمعة، أعلن في ذات الفعالية أن الجمعة القادمة ستكون باتجاه الحدود. يعني بمعنى آخر ما كان في قرار بأنه إحنا متلكئين، أو والله بعد ردود الفعل قررنا بعد يومين ثلاث إنه شفنا في ردود فعل والله مهاجمة للحركة الإسلامية، طب خلينا نغير رأينا وننزل باتجاه الحدود. لا، هذا ما كان موجود. كان قرارا واحدا إنه الجمعة هذه في عمان والجمعة التي تليها باتجاه الحدود. وفي نفس الفعالية أعلن عن الفعالية القادمة باتجاه الحدود، اللي هي الجمعة الثانية. وتم تشكيل لجنة تحضيرية واسعة وبدأت تشتغل على موضوع التحشيد والتعبئة في إطار إنجاح هذه الفعالية باتجاه الحدود الأردنية. ولإدراكنا لأنه يعني القضية مش سهلة، عملنا لجان في مختلف المحافظات ورسمنا طرق من مختلف المحافظات باتجاه يعني الأغوار والمناطق الحدودية. لكن اللي حصل ما كان متوقعا. الذي حصل أنه تم يعني إغلاق المحافظات كاملة، بمعنى التحرك من محافظة إلى محافظة لم يكن ميسورا في ذلك اليوم. يعني أنت يعني اللي بالمفرق لا يستطيع أن يصل لعمان، واللي في عمان واللي في الكرك لا يستطيع أن يصل أيضا للطفيلة ولا لأي محافظة أخرى. يعني حصل حالة من الاستنفار الأمني. واضح كان أن هنالك قرار عند الدولة بمنع أي فعالية باتجاه الحدود، وبالتالي يعني تم، خلينا أحكيها بالبلدي، تقطيع أوصال الطرق في المملكة، ومنعت الجماهير من الوصول للمناطق. ورغم كل ذلك، رغم الحالة يعني الاستنفار الأمني الشديد، وصل آلاف من المشاركين لمنطقة ناعور المطلة والقريبة طبعا على الأغوار. لكن هناك كان في قوات أمنية كبيرة وأغلقت المنطقة، ولم يستطع الناس أن يكملوا مسيرهم باتجاه الحدود. فهذا المشهد يعني الذي كان موجود سبب لغط صحيح. لكن أنا باعتقادي يعني أن الشعب الأردني كان يحاول طيلة الفترة الماضية أن يقدم أفضل ما لديه وأفضل ما يستطيعه وفق المعادلات القائمة والموجودة. طيب، بذات السياق وأشرت أنت إلى مجموعة من الناس اللي اشتكت أو انتقدت دعوات من قيادات المقاومة أو قيادات حركة حماس للداخل. إلى أي درجة في حساسية من هاي الدعوات؟ يعني أنت حكيت لي المحددات الأساسية بالأول إنه كنتوا حريصين على عدم شق الشارع المؤيد إلى لفلسطين لغزة وللمقاومة. إلى أي درجة الطلب الثاني
برضه من أبو الوليد خالد مشعل اللي هو كان لممثلي العشائر، ومن ثم كمان الإشارة إشارة أبو عبيدة إلى الشعب الأردني وإلى الأردن وساحة الأردن. كنت أشوف مرة بعد مرة بتزداد على تيك توك تحديدا، تزداد أصوات، بعرفش شو بدك تسميها، استثنائية بدك تعتبرها نشاز، سميها كيف بدك، بس تزداد الأصوات اللي بتهاجم وبتدافع أكتر عن سيادة البلد والدولة وعدم التدخل بشؤونها إلى هذا إلى آخره. إلى أي درجة هذه الدعوات كانت بتثير حساسيات وبتحط ضغط عليكم إضافي محتاجين تديروه؟ حتى أنت هسه بسياق الحديث بدك تأكد وتوجه رسالة بسياق شرح الأردن إلى الناس اللي ممكن فعليا تنتقد حتى شو قاعدين بنحكي هسه. يعني يمكن البعض فهم تلك الرسائل على أنها تدخل خارجي في الأردن، ولذلك عملت حساسية، خاصة الجانب الرسمي في الدولة يعني، وبعض الكتاب والمحسوبين على الرسمي فعلا عبروا بطريقة كانت قاسية في ذلك الحين، ردا على خطابات المقاومة وقيادات المقاومة وحركة حماس في تلك المرحلة. لكن على صعيد الشارع أنا لم ألمس حقيقة أن هنالك ردة فعل سلبية كانت في ذلك الحين. بالعكس أنا كنت أشوف قضية في، دافع إيجابي. يعني لما كان يطلع أبو عبيدة ويقول الشعب الأردني كابوس الاحتلال، كانت الجمعة التي بعدها تكون فعالية غير مسبوقة ويعني ضخمة جدا، والتفاعل يتضاعف من الشارع الأردني عندما يجد أن المقاومة تخصه بالنداء. فكان الشعب الأردني يتضاعف جهده وفعله الشعبي في إطار، يعني في إطار الممكن بالنسبة له، إنه هذا أنا ما أستطيع أن أقدمه. فكان يعني بالتالي فعلا بيرتفع وتيرة التحرك الشعبي. المقاومة بالنسبة للشعب الأردني عنوان ليس محل خلاف، هو عنوان إجماع وطني أردني. وعندنا وحتى برضو أنا ما أكون قاعد بتكلم في إطار شعارات، مركز دراسات الجامعة الأردنية، وهو مركز رسمي محسوب يعني تقريبا على، ليس محسوبا على تيار سياسي، وهو مركز رسمي قام بإجراء دراسة في معركة طوفان الأقصى، خلال معركة طوفان الأقصى، وأكد فيها أن 96% من الشعب الأردني يدعم المقاومة. طب أنت لما تحكي 96% يعني أنت بتحكي عن حالة إجماع وطني حقيقي. ما في قضية يمكن في الأردن الناس بيجتمعوا عليها كما يجتمعون على مثل هذه القضية. فبالتالي آه، حتى اللي ما كان عاجبه هذا الخطاب، خطاب المقاومة، لم ينظر إليه على أنه، يعني في بعض الناس كان رأيه أن هذا الخطاب خطاب ليس مناسبا مثلا، أو ما كان لازم أطلقته المقاومة، أو أننا في الأردن نستطيع أن نتحرك دون أن يتم مخاطبتنا من الخارج، إحنا نقوم بدورنا بشكل تلقائي. كان هذا موجود عند البعض، لكن حتى هؤلاء لم يكونوا ينظروا إلى هذا الخطاب على أنه خطاب مسيء للأردن أو في محاولة للتدخل في الأردن، لأنهم يعتقدون أن المقاومة تقوم بفعل بطولي وقاعدة بتأدي أداء تدافع فيه عن الأمة نيابة عن كل الأمة. وبالعكس هي يعني في الأخير الكل اليوم أدرك أن المقاومة في فلسطين هي خط الدفاع الأول عن الأردن. وإذا بنتكلم عن الأمن الوطني الأردني، ففي عمق الأمن الوطني الأردني هو صمود المقاومة الفلسطينية. هذا السد الذي لو انهار لا قدر الله سيتمدد هذا العدو الصهيوني، السرطان الصهيوني باتجاه الأردن، وهو لا يخفي أطماعه في ذلك يعني على مدار التاريخ. فيعني القصة بحاجة لموازنة، يعني خلينا نحكي ما بين النداءات التي كانت أحيانا تأتي من إخواننا في قيادات المقاومة، وما بين واقع الوضع السياسي والشعبي الموجود في الأردن. إذا هيك بدنا نطلع لفوق ونعمل نشوف الصورة بشكل أشمل. تعتقد قيادات المقاومة وقيادات الحركة الإسلامية في فلسطين بناء على مخاطبتها وطلباتها وإشاراتها إلى الأردن، تقديراتها للأردن كانت دقيقة على مدار الأشهر السابقة، أو يعني صائبة لما كانت بتطلب أو كانت بتفعل أو كانت تتوقع؟
يعني هي في الأخير المقاومة أو قيادات المقاومة كانت تطلب من الشعب الأردني كما باقي الشعوب العربية والإسلامية أن تقدم كل ما تستطيع من فعل في إطار الاشتباك مع هذا العدو الصهيوني بالممكن، وأن ترفع وتيرة الفعل إلى أقصى حد ممكن، لأنه أحيانا بيكون أنت أمامك مساحات ومش مستغلها كلها. فالمقاومة كانت تؤدي هذا الدور، وكانت تحاول أن ترفع سقوف الفعل في مختلف المجالات. وفي المقابل الشارع كان يتعاطى مع هذا الواقع بإيجابية ويتفاعل بكل ما يستطيع من إمكاناته. ولذلك إذا بتيجي على الفعل الإغاثي والدعم المالي الذي قدمه الشعب الأردني على سبيل المثال، يعني لأنه برضو أحيانا من الظلم أنه أنت تروح تقيس الأداء في الأردن من زاوية واحدة. ما لا قدمه لا لا الشارع يعني في كل ما قدمه في الجانب المالي والإسناد الإغاثي في الأردن تقدم على دول خليجية عديدة معلش، ودول اسمح لي هون، نفطية. اسمح لي هون شوي. هسا انت المشكله بتعمل دورين، او عامل بحياتك دورين: دور المحاور فعليا، ودور دور الاعلام، والدور ما أنا الثاني برجع على فعليا الشغل الإعلامي. فانت قاعد بتعمل الدورين مع بعض، يعني بتحاصرني بالاسئله. انا فاهم اللي انت بتقوله واكدت عليه باكثر من سياق. نعم. في تقديرات للضفه، في تقديرات للبنان، في تقديرات لايران، في تقديرات لمصر، في تقديرات لكل ساحه. الإيرانيين ردوا، حزب الله اليوم المحللين والناس اللي موجودة فيه بتحكي كيف تلقت الخبر. الضفة ذات السياق. الأردن، هذا سؤالي بشكل واضح عم بحكي عنه. عم ترجعوا من اللحظة اللي أعلنوا فيها 7 أكتوبر، وكان في توقعات والناس ما كانت فاهمة أو فاهمة في حينها، وبلشت تجتهد بشكل محلي، نعم. ومن ثم كان في دعوات لتصعيد أو لتوجيه الحركات باتجاه ما. بس ترجع تطلع على المشهد من فوق، بتشوف انه التقديرات، او في حدا عارف شو الساحة الأردنية، او كان في تقديرات خاطئة او تقديرات غير دقيقة، او تم قياس ساحة الأردن بناء على حدث محدد. يعني واضح أنه كان في طموح وقراءة يعني لتحرك يواكب معركة طوفان الأقصى يوم 7 أكتوبر. وهذا عبر عنه في الخطاب الأول للشهيد البطل أبو خالد الضيف، نسأل الله أن يتقبل ويجمعنا به في جنات النعيم. كان واضح الخطاب الذي تحدث به عن الدور المأمول من الأردن، من الشعب الأردني، أن ينخرط الشعب الأردني باتجاه الحدود بحشود ضخمة وكبيرة، أن تنفجر الضفة الغربية في وجه العدو الصهيوني، أن تتحرك أن يتحرك الداخل في 48 أيضا على غرار ما حدث سابقا، وأن تنخرط الجبهات الأخرى على قاعدة وحدة الجبهات في محور المقاومة انخراطا مباشرا وشاملا منذ اللحظة الأولى. النتيجة اليوم التي يعني الكل شاهدها بعينه أن هذا لم يحدث بشكل أو بآخر. لا المقاومة انفجرت، وهذا لا يعني أنه ما فيش حراك، في حراك وفي مقاومة وفي فعل بطولي كبير، لكن لا المقاومة انفجرت، لا الضفة انفجرت في وجه الاحتلال على بما يعني يوازي الحدث الضخم اللي حدث في غزة، ولا ال48 فيها حراك على الأقل كما حدث في معركة سيف القدس، ولا الأردن كان في هنالك وصول للحدود أو إمكانية لوصول الناس إلى الحدود، ولا حتى محور المقاومة انخرط بمعركة مباشرة منذ اللحظة الأولى، وإنما لاحظنا كيف كان في قواعد اشتباك توسعت شيئا فشيئا حتى وصلت ذروتها في الحرب التي قامت بين حزب الله وبين الجانب الصهيوني، ورأينا مآلات الأمور. ثم في لحظة من اللحظات أبرمت المقاومة في لبنان اتفاقا مع العدو الصهيوني، بمعنى توقفت الحرب وبقيت غزة لوحدها. في لحظة من اللحظات بقيت غزة لوحدها تواجه العدو الصهيوني بكل ما خلفه من دعم غربي وأمريكي على مستوى العالم. فبالتالي من الواضح أنه فعلا التوقعات التي كانت موجودة والقراءة لم تكن يعني دقيقة. طبعا هذا بده تحليل، بده
بده قراءة للعوامل التي أدت إلى هذا الواقع. وبظني دائما الناس يمكن أثناء المعارك والحروب لا تذهب باتجاه التحليل. اليوم الدور المطلوب هو الدور الإسناد والدعم، واليوم إحنا كلنا مطلوب منا أن نقف في خندق واحد وفي صف واحد لمواجهة آلة الحرب الصهيونية وهذا العدو الصهيوني الغاشم بكل ما نمتلك من قوة ومن أدوات. بعد انتهاء الحرب لكل حادث حديث، والناس بتروح باتجاه التحليل والتقييم، لكن في ظني في لحظة الحرب أن نذهب باتجاه التقييم، إحنا يعني بنروح باتجاه مساحة ليست صحيحة وليست مناسبة. طيب، من مكان تاني في يعني هنالك نظرة أو انطباع على إنه الحراك اللي في الأردن كان كول حلو. بنزلوا مجموعة من الشباب الصبايا بحملوا لافتات بيطلعوا هون بغنوا هون برقصوا هون، يعني في تعبيرات اللي هي كرنفالية أكتر من المعطيات الحقيقية اللي لما بنشوفها على مستوى الاعتقالات أو على مستوى القمع أو على مستوى تحديد حتى الحراكات. يعني هيك ويمكن هون في تفاصيل بتتعلق بأنه بعض الناس توقعت أنه لما في مرة تم الدخول إلى السفارة الإسرائيلية فارتفع سقف توقعات الجمهور من المظاهرات في الأردن. وبعتقد في إشي كمان أنتم كنتم مخفينه أو مش بتتعاملوش معه أو مش كتير مركزين عليه، اللي هي قضية الاعتقالات. كنا بنعرفها كأفراد يعني، ويبدو لي حتى كان في قرار عندكم محلي متفقين مع بعض يمكن انكم بدكم تسلطوا الضوء على فلان، فاحنا فجأة بنعرف انه في 3 معتقلين او في واحد معتقل من 30 يوم ولا 40 يوم. بنفع تعطيني هيك الصورة لانه الحراك بالاردن ما كانش كول يعني ما بين قوسين، ما كانش هيك يعني حراك لايت وكان في ضريبة. يعني خليني أحكي معك للأمانة بصراحة. المشهد اللي كان في الأردن أو المشهد الأردني يظلم أحيانا بقصد أو بغير قصد. يعني إحنا أحيانا كنا نشوف مظاهرة في دولة غربية أو دولة ما، بضع هيك عشرات من الأشخاص وعاملين هيك مشهد تمثيلي ما وكذا، وبتلاقي الناس يعني معجبة إنه شوف كيف في تحرك في الدولة الفلانية وما إلى ذلك. طيب أنا لما أتكلم عن دولة زي الأردن بتكلم لك عن أكثر من 3000 فعالية نفذتها فقط الحركة الإسلامية والملتقى الوطني لدعم المقاومة، غير عن الفعاليات الكثيرة التي لم نستطع أن نحصيها اللي قامت فيها الجهات المختلفة، سواء عشائر أو أحزاب أو تيارات أو جامعات أو غيره. فبالتالي كان في حراك ضخم جدا، بمعنى أن الشعب الأردني انخرط بكليته في هذا الحراك الداعم والمساند للمقاومة والداعم لأهلنا في قطاع غزة. وهذه كانت أولوية. أحكي لك حتى على الصعيد الاجتماعي، إحنا في الأردن قعدنا شهور ما حدا، الناس أجلت على موضوع الزواج. الشباب بطلت يعني قصة إنه أنا أروح أتزوج في مشهد مثل هذا المشهد، يعني كانت الشباب تروح باتجاه تأجيل الزواج. وحتى لما الشباب أجلوا يعني إشهار زواجهم شهرين وثلاث، وشاهدوا إنه المعركة لا مطولة وهي معركة طويلة، راحت الناس باتجاه إقامة أعراس مختصرة، بمعنى على العائلة فقط وبدون أي مظاهر احتفالية. وكثير من العائلات وجهت نفقات العرس تبرع لغزة وللمقاومة وللشعب، بمعنى حتى البعد الاجتماعي هذا الناس تأثرت فيه بشكل كبير جدا. فبالتالي اللي قصدته انه لا، في حالة انخراط شعبي كبير جدا. وبنفس الوقت نعم الحراك مش يعني لم يكن دمويا. احنا في الاخير له، لانه طبيعه الدوله، وانا هذا حكيته في بدايه الحديث في هذه الحلقه، لا النظام اصلا نظام دموي، ولا الشعب الاردني اصلا شعب يعني يتوق باتجاه التطرف والعنف. وبالتالي هي حاله مدافعه. وكان في هنالك محددات، في بعض الأحيان كسرت هذه المحددات التي وضعتها الجهات الرسمية أو الحكومة في لحظة من اللحظات، كما حدث في ليلة ليلة ضرب المستشفى المعمداني على سبيل المثال. كانت لحظة فارقة،
الناس انفجرت غضبًا في تلك الليلة، وكان للأمانة أول مشهد يعني صعب بهذه الدموية اللي شاهدناها في تلك الليلة. يعني خلال أقل من نصف ساعة إحنا دعونا طبعًا مباشرةً التوجه باتجاه السفارة، الجماهير. المفاجأة إنه أقل من نصف ساعة اتفاجأنا إنه كان في حشود من الشباب وصلت للسفارة واقتحموا السفارة الإسرائيلية لأول مرة في تاريخها من 1994، من ذلك الحين إلى اليوم. واقتحمت السفارة وحصل في اشتباكات، وطبعا للأسف أصيب بعض المشاركين في يعني بعض أصدقائنا وبعض المنظمين، في ناس كسرت جمجمته نتيجة إطلاق القنابل الغاز المسيل للدموع بشكل مباشر على المتظاهرين، وفي كسور البعض وفي اعتقالات. احنا مجموع الاعتقالات اللي وصلت خلال معركة طوفان الأقصى تجاوزت 3000 معتقل. لكن أو بلاش أقول معتقل، يعني موقوف أصح تعبير، لأنه كان يعني هي دورة بيدخلوا أسبوعين ثلاثة الشباب وبيطلعوا، كانت هيك القصة. لكن هذا كان مؤشر على حالة الغضب الموجودة. والقضية الثانية للأمانة، وهذا مشهد بيستحق الإشارة إله، وأنا بتطلع على الحراك الموجود في ذلك الحين، تطلع على الشباب يعني المشاركين عبارة عن فئة الشباب ومعظمهم من ال 18 و20 يعني أنت بتلاقي حالك ختيار مع الشباب الموجودين وأنت محسوب على الشباب. وهذا للأمانة خلاني فعلا يعني فعلا أفكر كم أثر هذه المعركة على الأمة وعلى هذا الجيل. عمل حالة إحياء للأمة، يعني معركة طوفان الأقصى فعلا عملت حالة إحياء لهذا الجيل هذا اللي البعض كان يمارس السخرية عليه وإنه جيل ضائع وجيل نسي قضيته ونسي فلسطين. اليوم بنشاهد إنه هذا الجيل لا، منخرط في المعركة، ولو أتيحت له الفرصة كان هذا الشباب اللي قاعد بيغلي اليوم في هذا الفعل الشعبي سيكون منخرطا على أرض الواقع في هذه المعركة. ذكرت لي المعمداني كمحطة من المحطات، وهو فعلا كان محطة فارقة نعم فعليا في سياق الحراك. وبعتقد كمان رمضان، شهر رمضان كان كمان صحيح. يعني فترة أو علامة فارقة، مش علامة، علامات، يعني بنحكي على شهر نعم. كامل. شو صار في رمضان؟ ليش رجعت انتعش الحراك من أول وجديد؟ في رمضان في ذلك الحين كان في إعلان من الملتقى الوطني. طبعا احنا الملتقى الوطني برضو قام بتأسيس أذرع له، ذراع شبابي وذراع قانوني، لأنه برضو صار في عندنا معتقلين فبده ناس يتابعهم وما إلى ذلك، فصار في عندنا لجنة من المحامين لمتابعة قضايا الاعتقالات. فصار في له أذرع يعني وفي قطاع نسائي برضو للملتقى الوطني لدعم المقاومة. فراح القطاع الشبابي في ذلك الحين، وطبعا بالتنسيق مع يعني طرحوا علينا الفكرة انه احنا بدنا نروح باتجاه اعلان فكرة حصار السفارة الاسرائيلية. يعني قصة انه الوصول للسفارة واقتحامها مرة ثانية كما حدث في المعمداني، ما حدا استطاع يوصل مرة ثانية لانه يبدو درس المشهد وانعمل له احتياطات امنية شديدة. طيب خلّينا نروح باتجاه، هيك طُرح الفكرة عند الشباب إنه نروح باتجاه فكرة جديدة، وهي حصار هذه السفارة خلال شهر رمضان المبارك. وبالفعل أعلن الإطار الشبابي للملتقى الوطني عن هذه الفعالية. تزامن في ذلك الوقت اللي هو قضية أظن اقتحام الشفا، مستشفى الشفا، وأُعلن في ذلك الحين عن إشاعة اللي هي قصة الاغتصاب، إنه حدث اغتصاب للسيدات وما إلى ذلك. هذه القصة أشعلت الشارع الأردني في ذلك الحين، وكانت ردة الفعل يعني غاضبة بشكل كبير جدًا، جدًا. وبالتالي الذي أطلق الفعالية كان القطاع الشبابي،
لكن كان الزخم الأكبر من القطاع النسائي في الفعالية هاي. وفي ذلك الوقت في شهر رمضان كان محيط السفارة الصهيونية محاط بعشرات الآلاف، يعني كان في بعض الليالي يصل إلى 140 ألف متظاهر، جلهم من الشباب موجودين في محيط السفارة. يعني المعظم استنشق ما فيه الكفاية من غاز المسيل للدموع، وضرب بالهروات، وكان اعتقالات، ورغم ذلك كان في حالة إصرار على حصار السفارة الإسرائيلية، واستمر هذا الفعل إلى نهاية شهر رمضان المبارك. حتى في اليوم الأول لعيد الفطر في ذلك الحين أقيمت فعالية في محيط السفارة في أول يوم من أيام عيد الفطر المبارك، في رسالة لأهل غزة ولإخواننا في غزة أننا حتى في عيد الفطر لن ننساكم، ونحن نقف معكم حتى في يوم عيد الفطر. ما عنا عيد وغزة تعاني ما تعانيه، وغزة تنزف دماؤها. هذه كانت رسالة الحراك. فبالتالي الحراك يعني كان صحيح سقفته الدولة بشكل ما، لكنه كان بما يستطيع الشعب الأردني أن يعبر من خلاله من مساحات. قلت لي على قضية كمان قصة التبرعات أو الجانب الدعم المادي. آه، يعني حكيت لي على مشاهد اجتماعية، بس في جملة هيك لفتتني إنه قد تكون التبرعات أو ما قدمه الشعب فعليا الأردني يتجاوز ما قدمه بعض أو ما قدمته بعض دول الخليج. يعني هاي مبالغة؟ يعني أنت عم بتبالغ ولا بعطيك فرصة مرة تانية تراجع الإجابة يعني، أبدا أبدا. أنا وتحكي لي أكتر عن هذه المشاهد الاجتماعية بالتفصيل لأنها ملفتة، حالة المنافسة اللي خبرتني عنها. لا لا أبدا، هي ليست مبالغة، وبالعكس أنا بتمنى فعلا لو كان في إمكانية لإحصاء دقيق لهذا البعد حقيقة. يعني في البدايات كان الفعل في البداية فعل موجه من خلال مؤسسات العمل الاجتماعي والخيري، من خلال الحركة الإسلامية بأذرعها. يعني بمعنى كانت مؤسسات شغالة على هذا البعد. لكن لاحقا اتطور هذا البعد إلى أن يصبح حالة مجتمعية في كل الأردن. لم تبقى عشيرة في الأردن، ولا عائلة في الأردن، ولا منطقة إلا وقدمت سهما في إطار الدعم والإسناد المالي، وصارت الناس تتنافس في هذا الإطار. والله أنا لا يعني إنه أنتم مش قادرين توصلوا للشمال، إحنا وصلنا للشمال، العائلة الفلانية قدرنا نوصل لشمال غزة لبيت حانون وبيت لاهية، وهينا نفذنا المشروع الفلاني ونفذنا المشروع الفلاني، تكاية طعام عملنا، دخلنا ملابس، عملنا كذا. وبالتالي أصبحت حالة التنافس حتى في الإطار الاجتماعي، العائلات الأردنية، العشائر الأردنية، المخيمات، البوادي، وين ما رحت في هنالك عناوين لهذا الفعل وتقديم يعني دعم. وكانت يمكن أول حالة شعبية، عفوا حالة مجتمعية برزت عنا في الأردن، هي حالة حي الطفايلة في عمان. حالة حي الطفايلة كانت هي أول حالة. خططوا مجموعة من الشباب إنه بدنا ندخل سيارة إسعاف، بدنا نجمع فلوس ندخل فيها سيارة إسعاف إلى قطاع غزة. فأعلنوا داخل الحي، وطبعا حي الطفايلة حي من الأحياء يعني ذات المستوى الدخل المتدني في عمان. كانت المفاجأة بالنسبة للشباب القائمين على الحملة فوق تصوراتهم. يعني تيجي المرأة معها كل مصاغها من الذهب وبتحطه على الطاولة، وهذا فدا فلسطين وفدا غزة. بيجي شاب بده يتزوج، زي ما قلت لك بقدم فلوس وبقول لك يا عمي أنا بدي أكتفي على مراسم عائلية ضمن عائلتي الحلقة الأولى، وما بدي أقيم أي لا ولائم طعام. وإحنا بتعرف منطقتنا في الأردن عشائرية، والناس يعني في هذا
مراسم الزواج مكلفة مش سهلة في الأردن، فالناس راحت بهذا ففعلًا حصلت فتفاجأوا إنه في الحملة هاي الأولى بدل ما يجمعوا 8 سيارات إسعاف جمعوا 3 سيارات إسعاف. فاتطورت الفكرة تعالوا وطبعًا نزلوا على العريش، ويعني راح وفد من حي الطفايلة على مصر واشتروا السيارة ودخّلوها ب100 طريقة وطريقة حتى قدروا يدخّلوها في ذلك الحين بسبب الظروف الموجودة. فتوسعت هذه المبادرة، وطبعًا الحركة الإسلامية للأمانة كان لها دور من خلال إنه الحركة الإسلامية منتشرة في كل المدن والمحافظات الأردنية، أطلقت مبادرات تلقفها الشعب الأردني، والشعب الأردني تقدم في الأخير يعني للأمانة ما حدا كان سابق هذه الحراك أو هذا الحراك الشعبي الاجتماعي اللي كان في كل المحافظات في إطار الدعم والإسناد. والناس بتقوم فيه وهي تشعر بالخجل بالمناسبة، يعني مش قاعدة الناس بتقدم شيء وإنه والله وكأنها تمن على أهل غزة بالدعم اللي بتقدمه. لا لا، إحنا بنقدم وإحنا بنشعر بالخجل إنه هذا شيء قليل بالنسبة للتضحيات الجسام والكبيرة اللي بيقدمها أهلنا في قطاع غزة. فللأمانة هاي حالة يعني أنا بظني حتى أثرت وستؤثر في الوعي لهذا الجيل الصاعد تحديدا. اليوم ابنك في البيت من مصروفه باخذ من مصروفه بحط في حصالة التبرع لغزة وللمقاومة، وقاعد بتغرس هاي القيمة فيه. اليوم ابنك اللي عمره يعني 5 سنوات ولا 4 سنوات، طفل صغير فاهم إنه في قضية اسمها فلسطين، وفي مقاومة إحنا لازم ندعمها، وفي رجل لما يطلع لابس الكوفية الحمراء هذا قاعد بيمثل حالة رمزية بطولية بالنسبة للأمة، وبتشبهوا فيه الأطفال لما يشوفوا أبو عبيدة على الشاشات. فيعني بشكل أو بآخر لا، هو في حالة إنتاج للوعي من جديد على مستوى الأمة، وإعادة تقديم القضية الفلسطينية على مستوى العالم بعد أن حاول الغرب والأمريكان والاحتلال الصهيوني أن يجعلها طي النسيان. هلا كتير ناس بتتبرع وكتير ناس بتصفت، وبتعرف في دول بتعمل كرنفالات احتفالية بأنه جمعنا مساعدات وكفى يعني، وبتحطها وبتصفتها. بس اللي انتبهته في الأردن أنه كمان كان جزء من مساراتكم هي الضغط على النظام أو الإشارة للنظام ولا التعاون مع النظام ولا أيا كان لإدخال هاي المساعدات. ففي إشي فاجأني أنا، معلومة إنه يمكن مش متأكد إذا الرقم دقيق، إنه أول 17 شاحنة دخلت إلى الشمال في فترات الحصار كانت من الأردن، في حين كان جزء من الضغط السياسي. وبعتقد كمان في معلومة أخرى بحتاج يعني تساعدني أفهمها أكتر أو تأكدها أو تنفيها، اللي هو كمان جهود المساعدات اللي كانت في رمضان تحديدا، اللي تجمعت واللي اشتغلتوا على إدخالها، ساهمت في كسر المجاعة. يعني مش عارف إذا هدول الاثنين، يعني بتعرف أنا بخاف من المقولات الكبيرة هذه بالسياق هذا، لأنه الواحد بكون حذر وهو بيحكي. بس لما عرفت المعلومتين شعرت هذا جزء من مظلومية من مظلومية الحراك في الأردن، إنه في إشي كتير مهم انعمل بيتجاوز فكرة التظاهرة أو كل الأردن حمساوية يعني بصراحة، ولا ننزع على الحدود. فبنفع تفهمني هذه كمان السياقات السياسية اللي ساعدتكم بإدخال المساعدات؟ نعم للأمانة وجود بوابة لإدخال هاي المساعدات باتجاه غزة، بوابة رسمية المقصود، هذا ساعد كثير في قصة دخول المساعدات من خلال طبعا الهيئة الخيرية الهاشمية. كانت متاح انك تروح تقدم مساعدات يعني. طبعا في قصة يعني انا لازم اوضحها بس عفوا هيك، انه طبيعة الاشتباك الديمغرافي في الاردن مع فلسطين عموما ومع غزة كجزء من فلسطين بيفتح قنوات كثير تواصل، بمعنى يعني الناس إلها أهل وأقارب موجودين داخل قطاع مم. غزة، وبالتالي كان في كثير مساعدات تذهب باتجاه يعني العائلات وتجمع وبتودي لأهلها ولأقاربهم داخل، وهذا بمر بقنوات خاصة كل حدا بطريقته بآلياته بدخل مساعدات وفلوس بشكل أو بآخر.
مع وجود آلية رسمية برضو الدولة سامحة فيها، فهذا برضو عزز من قضية إدخال المساعدات. وللأمانة فعلا في لحظة يعني الحصار الشديد اللي حصل للشمال، والناس وصلت لمرحلة صعبة جدا في الشمال، ما عادت يعني تجد قوتا ولا طعاما في مرحلة من المراحل. أسهم هذا الفعل الخيري والإسناد الإغاثي اللي قدمه الشعب الأردني في تخفيف المعاناة، مش إنهائها، لأنه الاحتلال برضه كان يضع دائما قيود، لكن يعني أسهم في تخفيفها. وهون يمكن بدي أحكي للأمانة لأول مرة يعني أصرح فيها للإعلام. في تلك المرحلة لما وصلت الأمور لذروتها في شمال قطاع غزة، في مرحلة الحصار اللي حصل، ما بتكلم عن مرحلة خطة الجنرالات اللي حصلت في نهايات المعركة، لا، اللي حصلت قبل ذلك حصار الشمال ومحاولة تركيع الناس من خلال التجويع، حرب التجويع اللي مورست على أهل شمال غزة في محاولة تهجيرهم باتجاه الجنوب. في تلك المرحلة أذكر حضرنا، كان في هنالك مؤتمر عقده الائتلاف العالمي لنصرة القدس وفلسطين، وكان هذا المؤتمر في اسطنبول، وحضروا يعني مشاركين من أكثر من 50 دولة في ذلك الحين. وكان هنالك وفد من الأردن، أنا كنت جزء من الوفد الأردني المشارك في هذا الملتقى أو المؤتمر. ففي إحدى فقرات المؤتمر كان أحد قيادات حماس حاضر في ذلك اللقاء، في إطار كان مطلوب منه فقرة أن يقدم عن الواقع اليوم في قطاع غزة. وين هاي الفعالية كانت؟ هذا في اسطنبول. أي سنة؟ أي فترة يعني؟ أنا ناسي التاريخ والله تحكي بالضبط. بالأشهر الأولى يعني؟ نعم، بالأشهر الأولى اللي هي في ذروة الحصار اللي كان على الشمال. فعالية مغلقة كانت؟ لا، هو مؤتمر مفتوح. مين القيادة طيب؟ فكان هو مؤتمر مفتوح، وكان وقتها يعني الله يذكره بالخير، الأخ خليل الحية أبو أسامة. الأخ خليل الحية كان هو المتحدث عن الواقع في قطاع غزة، يعني وطبيعة الواقع الميداني اللي بيعيشوه الناس في قطاع غزة. ومن جملة ما تحدث في ذلك الحين إنه اليوم حالة الحصار للشمال يعني أصبحت حالة ضاغطة وكبيرة جدا على الناس. وفي ذلك السياق وجه الحديث إن في الوفد الأردني تحديدا، إنه يعني في الأردن أنتم نفذتوا، الدولة نفذت عندكم إنزالات جوية للمستشفى الميداني الأردني، أدوية ومعدات، برضو لأنه المستشفى الميداني محاصر حاله حال كل القطاع. فالأردن عملت إنزالات جوية خاصة في المستشفى. فإنه بما أنكم قادرين، يعني الدولة قادرة إنها تعمل إنزالات جوية للمستشفى الميداني، فإحنا يعني بنتمنى عليكم إنه تعملوا إنزالات جوية إغاثية للناس في الشمال، طحين وغيره، بما يحقق تثبيت للناس على الأرض ودعم صمودهم وثباتهم على الأرض وكسر حالة الحصار اللي قاعد الصهيوني بيمارسها. للأمانة احنا حملنا هذه الرسالة ونقلناها لقيادة الحركة، وفي ذلك الحين هذه الرسالة نقلت مباشرة للجانب الرسمي من خلال نوابنا في البرلمان. أحد الإخوة النواب حمل هذه الرسالة ونقلها للجهات الرسمية في الدولة، اللي هي فعليا إدخال مساعدات من خلال إنه الإمدادات اليوم الجوية. قطاع شمال غزة يعاني من حالة حصار، وإنه في فرصة هنالك يمكن أن يقدمها الأردن ولا يستطيع أحد آخر أن يقدمها غيره، اللي هي قصة الإنزالات الجوية الإغاثية، وتكون من أجل إغاثة الناس في قطاع الشمال، في شمال القطاع. وللأمانة بعد يومين من هذا الكلام تفاجأنا جميعا بعمليات إنزال الإغاثة التي حصلت داخل قطاع غزة.
فيعني كان مشهد في ذلك الحين للأمانة أعتقد أنه ساهم بشكل أو بآخر في تخفيف المعاناة، ليس كافيا على الإطلاق، كل ما يمكن أن يدخل يعني مش كافي في ظل الواقع الموجود في قطاع غزة، لكن أسهم في تخفيف المعاناة. لكن المفارقة في هذا المشهد يمكن أنه ترافق مع حدثين. الحدث الأول اللي هو لما العدو الصهيوني استهدف المتجمعين عند دوار الكويت، وهم يعني ينتظروا المساعدات اللي تم إنزالها، وحصل في شهداء وإصابات وما إلى ذلك. والقضية الأخرى يعني اللي هو نزول بعض الطرود في البحر اللي صار فيه إنزالات، فأصبح أصبح الموضوع محل تهكم، والناس صارت تتهكم والبعض يطالب بوقف الإنزالات الجوية. ويمكن اللي خلى المشهد يروح لهالبعد هذا إنه صار يعني عفوا مفهوم إنه الأردن ما فيش حدود بينها وبين غزة، عملت إنزال جوي. إمم. أما إنه مثلا دولة بينها وبين غزة معبر، بسكر المعبر وبتعمل إنزال جوي، طب ليش يعني شو الدافع اللي بدك تعمل؟ وإنه أمريكا اللي قاعدة بتعطي قنابل أطنان من المتفجرات قاعدة بتلقيها من خلال الطائرات الصهيونية على أهل غزة وعلى أطفال ونساء غزة، تيجي تلمع صورتها من خلال بعض المساعدات اللي بتلقيها من الطائرات كإنزال جوي. وصارت عدد من الأطراف الغربية الفرنسية وغيرها، وكأن المشهد صار يعني بصراحة يعني تغطية بين يعني قوسين زي تغطية. تغطية على الحصار يعني. نعم، فصار المشهد كله مشهد سيء، وعبّر يعني والناس صارت تعبّر عن حالة استياء من هذا فظُلم برضه المشهد الأردني في ظل هالصورة هاي يعني كاملةً. يعني لذلك باعتقادي إنه يعني الحمد لله يعني في الأردن الشعب قدّم جزءًا معقولًا من الإمكانات التي يستطيع أن يقدّمها. بالعكس يعني أنا شاهد على حالات يعني أنا باعرفهم من الناس وأقارب، والله كانوا يعني اللي خصم جزء من راتبه، أنا 25% من دخلي لازم يروح لغزة. وفي ناس يعني أثّرت فيّا قصة، صديق مُقرّب منّي بيقول أنا رُحت على مسجد وأعطيت فيه درس وتحدثت فيه عن قطاع غزة واللي بيصير في غزة والحرب وما إلى ذلك، ودعيت الناس إنها يعني تتبرع وتقدم الدعم والإسناد لغزة. وطبعًا إحنا في الأردن لمّا بنحكي تبرُّع، إحنا بنقول هذا جهاد بالمال، إمم. لإنه إحنا مش قاعدين يعني القصة مش قصة اختيارية وطوعية بمعنى آخر. اليوم ما لا يقوم الواجب إلا به فهو واجب. أهلنا في قطاع غزة والمقاومة في غزة قاعدة بتأدي واجب عن كل الأمة، إسنادها ودعمها وإبقائها ثابتة وصامدة هذا واجبنا، واجب كل الأمة. فبالتالي هذا جهاد بالمال، وهذا فرض علينا كأمة كشعوب لدعم هذه المقاومة ودعم الشعب الفلسطيني. فبيحكي لي هذا الصديق بيقول لي أنا تحدثت في المسجد وروحت، فبتفاجأ ثاني يوم أو يعني بعد يوم أو يومين فأحدهم يطرق الباب، فالرجال ما بيعرفه، السلام عليكم، قال له عليكم السلام. قال له يا شيخ مش أنت اللي أعطيتنا الدرس في المسجد الفلاني قبل يومين؟ قال له صحيح. فطلع مبلغ من جيبته وأعطاه إياه، فقال له الله يجزيك الخير، تفضل. قال له شكرا، أنا والله بس حبيت أعطيك إياه. هذا والله يا شيخ أنا ما عندي دخل، أنا يعني مش موظف، أنا باخذ دخل من التنمية الاجتماعية. إحنا في الطبقة الفقيرة في الأردن المسحوقة بتاخذ مساعدات من الدولة من خلال وزارة التنمية الاجتماعية مبلغ محدود، 90 دينار 80 دينار حسب وضعه. فقال لي: "يا شيخ والله أنا ظليت أستنى لمّا اليوم صح لي إني أستلم هاي المساعدة الشهرية، والله هذا كل ما أملكه في الدنيا، ما عندي غير هذا المبلغ وأنا بدي أتبرّع فيه لأهل غزة." فبيقول لي: "أنا انهارت من البكاء يعني وأنا باطلّع على المشهد." إنه هذا مواطن ما عنده شيء بيملكه، يعني قدّم كل ما يمكن هذا سبق ناس تبرّعت بملايين يعني من الدنانير والدولارات، لأنه هذا تبرّع بكل ما يملك، فرُبّ درهم سبق 100 درهم. فهذا الوجدان الأردني، هذا الشعب طبيعته هيك.
والشعب الأردني ليس جديدا في عطائه وفي نخوته وفي شهامته وفيما يستطيع أن يقدمه لأهلنا في فلسطين، لأنه هذا أقل الواجب. تعرف هاي القصص هي أصدق قصص هيك بتخليك يعني لما نقول الشعوب العربية لما تنزل لها إنه كل واحد بحاول يعمل شو بقدر، وأحيانا أضعف الإيمان هو هذه التفاصيل الصغيرة صحيح، يعني صحيح. اللي الناس تجتهد فيها. بس قصة مؤثرة اللي أنت حكيتها، بس هي قفزة عن تصريح كبير أنت حكيته. هو مش الفكرة إنه أول مرة بنحكى في الإعلام، الفكرة إنه أنت قاعد بتقول إنه لأول مرة إنه القائد خليل الحية هو صاحب فكرة الإنزالات الجوية، يعني هو من طالب فيها يعني هو طالبنا، وإحنا وبناء على نقلنا. ذلك نفذت يعني. هو طالبنا بذلك وإحنا نقدنا هذا الطلب، لاحقا تم التنفيذ. هسه هذا صار قدرا أنه توافقت الإرادة الأردنية الرسمية مع هذا الطلب، مع خليل ولا الحية. ولا فعلا يعني كان هو حالة من الاستجابة للمطلب. لكن في النتيجة المهم أن الذي حصل كان فيه إنزالات جوية ساعدت وأسهمت في تخفيف المعاناة. بس سؤال، ليه أبو الوليد هون أنت بتشوف إنه كان في نقد يعني، أو في مش بحكي قاعد على الإشي الشعبي العام اللي موجود على وسائل التواصل الاجتماعي، بس بعض الشخصيات اللي بتعبر عن المزاج حماس تحديدا الداخلي كانت يعني بتنقدها طوال الوقت وبتتهكم عليها. لا لا، شوف، لما بتتكلم عن المزاج العام، لا أنا بختلف معك يا أخوي أحمد في النقطة هاي. لا، ما إحنا بحكي عن المزاج العام، بحكي على شخصيات في شوف، إحنا يعني عفوا، أنا كابن الحركة الإسلامية، أنا قيادي في الحركة الإسلامية، وبيطلع عنا بعض الإخوة أحيانا وبوجه لنا نقد حاد جدا على تويتر. من داخل الصف، على تويتر. وفي ناس طلع على تويتر. بس يمكن المشهد أحيانا باخذ بعد بس إذا أخذوا أوسع. 5 أو 6 أو 7 كتبوا بليلة واحدة، مش أنا بقول إنه في مزاج ضد القيادة؟ ليش 5 6 يعني بيعملوا مزاج عام في من يعني إذا كانوا مؤثرين أو قاعدين أدمنز جروبات كتيرة شوف طبعا. شوف يعني في الأخير أنا مدرك تماما أنه الأمل والعشم في الأردن كبير، وفي الحركة الإسلامية برضو كبير، بحكم أنها القوة السياسية الأكبر المحركة داخل الأردن. ولا شك أنه البعض يطمح، يعني كان يطمح لدور أكبر وفعل أكبر، ولكن للأمانة كنا نحاول أن نقوم بكل ما نستطيع أن نقوم من فعل في إطار الدعم والإسناد على الإطار الشعبي والسياسي والإعلامي والإغاثي في كل المجالات. إذا قصرنا فنسأل الله أنه يغفر لنا، لكن إحنا في الأخير يعني كنا نقرأ الواقع بشكل عميق جدا، ونسعى أن نسير على شكل توازنات تحاول أن تحافظ على هذا الجهد وتعظمه وتطوره، ولا توصلنا إلى مرحلة نخسر فيها حتى هذا الجهد اللي احنا قاعدين بنقدمه اللي البعض مش راضي عنه. لأنه المشهد أحيانا قد لا يكون اللي من خارج السياق مش شايف الصورة كلها ومش فاهم المشهد كاملا. أنا في الأردن في الأخير يعني أستطيع أن أقدر الواقع بشكل أدق، وأقوم بما يمكن أن أقوم به، يعني وفق ما أستطيع. أنا إذا في جانب أستطيع أقوم فيه ما قمت فيه، ساعتها أنا بكون أنا اسمح لي، مقصر. أنا بقول حلال عليكم، حلال أولسون على قولة الأتراك، يعني باللي قاعدين بتعملوه، بكيف يعني عاملين هذه التوازنات الحساسة ومحققين نتائج حقيقية، يعني مش مجرد إنه يعني هاي جبهة حقيقية يعني بكيف عم تحكي، وهذا هو الدافع للحوار. بس أنا بدي أفهم كل التفاصيل يعني بجانب من النقاشات، ويمكن عشان نفهم حساسية لما يعني يصير الواحد مسؤول أكتر في الكتابة على السوشيال ميديا فرضا يعني. أنا كأحمد كنت متابع كتير تفاصيل، وبكتشف معك إني بعرفش كتير تفاصيل يعني، أو أنتوا حتى ما حكيتوا عن شغلكم كفاية، وهي فرصة فعليا في تقارب. بس مثلا قديش أثر حالة هذا الاشتباك بين الأردنيين والفلسطينيين للتهكم على الإنزالات الجوية، أو التهكم فعليا على صورة ال يعني رمز النظام الأردني اللي هو الملك فعليا في بعض الأوقات. كنت أشوف إنه في
طوشة صارت على تويتر، طوشة افتراضية ملهاش أي معنى. هسا أنت بس بتقولي قاعد إنه كان هنالك حاجة لهي الإنزالات، تمام، بعيدا عن شو شكل إخراجها، في إشي هيك شوي يعني فاهم إنه في بعد وفي فجوة موجودة. بس كمان محتاج أفهم إنه هذا الإشي كان بثقلكم، يعني بشغلكم، بيشوش عليكم وأنتم شغالين بالأشياء المهمة اللي كنتوا عم تعملوها. شوف في على مدار 15 شهر خرجت بعض الإساءات أحيانا اللي تفضلت فيها على تويتر وغيره من بعض الأشخاص هنا أو هناك، لكن للأمانة إحنا يعني في الأخير إحنا مش ما بنشتغل على ردود الفعل، مم. ومش شغالين عفوا في إطار يعني إنه نرضي فلان أو نزعل فلان. نحن نعمل وفق ما تمليه علينا يعني واجبنا، ما يمليه عليه ديننا وعقيدتنا، وواجبنا أن نقدم كل ما نستطيع، وبرضه وفق ما الإمكانيات المتاحة. هسا قياس هذه الإمكانيات بيختلف من واحد لواحد. في واحد بيقول لك أنت تقدر تعمل كذا، أنا يمكن بقول بستطيع أعمل لحد هون، هذا يعني القدر المتاح من الفعل والعمل. لكن خلينا نكون صريحين شوي مع بعض. ما هو المطلوب أرجوك كون يعني صريح كثير عن معي. جد عن جد ما هو المطلوب؟ مم. يعني إنه إذا تحركت إذا بمعنى إذا وصلنا بالمظاهرات للحدود، هل كانت الحرب ستتوقف وتنتهي؟ طيب ما هو اللي دخل بالسلاح والصواريخ وما قدر يعني لم يستطع أن يوقف الحرب. إحنا شفنا كيف حزب الله دخل بثقل عسكري ضخم جدا. الترسانة العسكرية اللي بيمتلكها حزب الله هي أكبر من ترسانة حماس في قطاع غزة، وبكل ثقله العسكري وبإسناد من إيران ومحور كامل، وانخرط ودفع أثمان باهظة غير مسبوقة في تاريخ الحزب، وخلته يرجع خطوات للخلف بعد الخسائر الكبيرة اللي تلقاها. ومع ذلك لم يؤثر في مسار الحرب بمعنى يعني خلينا نحكي الآن في إطار التقييم الواقعي للأمور. هسه جبهة وأثرت وساندت ودعمت صحيح، لكن هل أوقفت الحرب؟ في المحصلة لا. ولا استطاعت الجبهة اليمنية أن تفعل ذلك رغم الفعل الكبير اللي قدمته، ولا أي جبهة أخرى. هذا اللي بنتكلم عن الجبهات التي اشتركت أو اشتبكت عسكريا. طيب يعني لو وصلت الفعل الشعبي هذا الجماهيري إلى الحدود، كان حيأثر في معادلة المعركة. هاي معركة مش معركة عادية، معركة طوفان الأقصى معركة استثنائية، معركة وجود أخذها معركة الاحتلال أدرك حرفيا. الاحتلال فيها منذ يوم 7 أكتوبر أنه أمام محطة فاصلة في عمره. معركة يخوض فيها معركة وجودية. اليوم مم. إحنا يعني كنا سابقا بنقدر أنه المجتمع الصهيوني لا يستطيع أن يتحمل أن يعيش حرب مثل هذه الحرب على مدار 15 شهر. طب ما الذي يبقي هذا المجتمع حتى هذه اللحظة متماسك يعني في ظاهره على الأقل، وحتى في باطنه، في دعمه للحرب ومواجهة حماس ومواجهة المقاومة، لأنه لأول مرة يشعر أنه أمام خطر وجودي. وبالتالي بصير هنا قياس العوامل الخارجية في المعادلة بده توزين أكبر ومختلف عما يمكن أحيانا بتكون العاطفة بتدفعنا باتجاهه. لذلك أنا بتقديري إنه لا، الفعل اللي صار في الأردن فعل كبير وضخم جدا، لكن في قصة ما حدا بيقدر يتجاوزها، أن ما حدث داخل غزة من مجازر ومن دماء ومن معارك ومن حرب ومن تضحيات وما إلى ذلك يصبح أمامه أي فعل آخر ضئيل يتضاءل. يعني شو ما قدمت شو ما عملت أنت أمام التضحيات وأمام الدماء اللي بتصير في غزة يتضاءل هذا الفعل. لكن هذا الفعل يمكن لو في وضع طبيعي آخر أو في معركة أخرى كان حيظهر بشكل ضخم وكبير جدا. أبو الوليد، بذات الواقعية كمل فيها هيك على الشيء العسكري بما أنك فتحته. أحيانا أو كل فترة وفترة بنمسك مجموعة من الخلايا أو مجموعات من الأفراد اللي بتوصل سلاح أو بتشتغل. وكمان شفنا في عمليتين كبار صاروا في الأردن، كبار نوعا يعني، اللي حطوا أسئلة عليكم بالتحديد كجهة منظمة
يعني كتنظيم كجماعة، ويمكن عليكم أنتم لأنه فعليا الجهة الرسمية الكبيرة اللي فيها تنظيم الوحيدة اللي موجودة يعني بحجمكم. والجانب الثاني إنه هدول جزء منهم أبنائكم. ممكن تحكي لي عن هذا التناقض ما بين أنتم تعريفكم لحالكم وتوجه أبنائكم لهذا الخيار أو انخراطهم في هذا الخيار، وكمان الحديث عن أنكم رفعتوا التغطية عن من شارك في هذه السياقات أو نزعتوا التغطية عنها، أو أنكم تدعموا أو ما بتدعموا. احكي لي أكتر معلش عن هذا التناقضات اللي بذات الواقعية تمام. بذات الدغري. شوف، أول حاجة الانخراط في هذا الفعل المقاوم بالنسبة للشعب الأردني ليس طارئا. الشعب الأردني منخرط في الفعل المقاوم منذ احتلال فلسطين، منذ 48. ولذلك دماء شهدائنا ما زالت يعني تشهد على أرض القدس في معارك اللطرون وغيرها. وحتى بعد ذلك في محطات مختلفة في الخمسينات، في معسكرات الشيوخ والمنظمات الفلسطينية التي كانت تقاتل من الأردن، ومحطات متعددة. وحتى بعد ذلك عمليات قطع الحدود باتجاه فلسطين والأرض المحتلة، وتنفيذ عمليات مقاومة وجهادية داخل فلسطين، هذه كانت مستمرة. وإحنا أسر عدد من أبناء الشعب أو من الشباب الأردني لتنفيذهم عمليات داخل فلسطين، مثل سلطان العجلوني وأبو غليون وغيرهم من الشباب اللي نفذوا عمليات داخل فلسطين. وهذا الكلام ليس طارئا. ولذلك اليوم الحديث عن أن هنالك حالة يعني غير مسبوقة، وكأن الفعل المقاوم طرأ من يعني منذ هذه اللحظة أو منذ لحظة الطوفان في المشهد الأردني، ليس دقيقا. بمعنى أنه هذا امتداد لتاريخ طويل في يعني في التاريخ الأردني. وبطبيعة الحال لا شك أن العمليتان اللتان تم تنفيذهما، عملية ماهر الجازي الشهيد البطل رحمة الله عليه، وأيضا عملية البحر الميت اللي نفذها الشهيد عامر قواس والشهيد حسام أبو غزالة، عمليتان يعني كان العمليات للأمانة صحيح صار في جدل حولهم لسياقات ما، لكن عموم الشعب الأردني كان يفتخر بهؤلاء الشهداء. والحركة الإسلامية كما هو حال عموم الشعب الأردني، يعني بالعكس عبّرت عن أن هذا الفعل الذي حدث هو فعل طبيعي على جرائم رَد فعل طبيعي على جرائم الاحتلال، وعلى ما يقوم به من حرب إبادة. ولكن بنفس الوقت إحنا قلنا بشكل برضه حقيقي أن هذه الأفعال كانت يعني هذه العمليات كانت بإطار فردي وليست إطار تنظيمي. بمعنى ليست الجماعة أو الحركة الإسلامية هي التي نفذت أو خططت ورتبت لهذه العملية، وهذا هو الواقع بطبيعة الحال. يعني مش حنتبنى شيء إحنا مش عاملينه في الآخر. فكان هذا الفعل اللي قدمه الشباب فعل بطولي. ولو كان هنالك رفع للغطاء عن هؤلاء الشباب الأبطال الله يتقبلهم، لما كانت صورهم تمتلئ بها المظاهرات والفعاليات التي يقوم بها الملتقى الوطني والحركة الإسلامية في مختلف المحافظات الأردنية، وما كانت الأهازيج التي تتغنى بهم وببطولتهم تعم الفعاليات. والشعب الأردني يعني توافد بحشود ضخمة جدا لتهنئة أهل الشهيد ماهر الجازي رحمة الله عليه بعد استشهاده، وكذلك الأمر لحسام وعامر. وبالأمس القريب احنا بعد ما أعلن عن وقف إطلاق النار في قطاع غزة، بعد ما وحصل عملية التبادل الأولى للأسرى، الحركة الإسلامية أقامت مهرجانا ضخما بعنوان وانتصرت غزة، وكان مهرجان حاشد وضخم جدا. وإحدى الفقرات كانت مداخلة لشقيق الشهيد ماهر الجازي، وتحدث يعني بفقرة شعرية بدوية يعني بلهجته البدوية،
وألهبت الجماهير، وكانت يعني ربما الفقرة الأكثر تميزًا في هذه الفعالية. فلأ، لم يتم رفع الغطاء لا سياسيًا ولا شعبيًا عن هؤلاء الشهداء، ولكن لا نستطيع أن نحمّل أنفسنا أو نتحمّل فعلًا نحن لم نقم به، كان هو في إطار فردي، وهذا يعني لا شك أنه كان فعل طبيعي على جرائم الاحتلال. بالعكس السؤال كان اللي كان يدور حتى داخل الأروقة الرسمية: لماذا تأخّرت كل هذا الوقت؟ لأنه كان متوقع إنه يصير شيء مثل هذا الأمر ومثل هذه العمليات. وبالمناسبة هنالك عشرات الحالات التي تم القبض عليها من الشباب، ويعني أُعيدوا عن من الحدود، وبعضهم قطع الحدود بسكين يعني أو بسلاح أبيض، وتم يعني إلقاء القبض عليه وإعادته. هذا مشهد طبيعي أمام اللي قاعد بيصير في قطاع غزة، حرب هذه تفصيلة مهمة دموية. لأنه مش طالع بالإعلام، وبعتقد حتى بسياق يعني النظام الأردني كيف بيشتغل بحذر بالورق بالإبرة والخيط. ف يعني ما بده يكبر من حجمها ولا يحولها لنموذج بعتقد، بس كنا نسمع عنها بشكل فردي يعني على إنه في حادثة هون أو في حدا شاب هون، بس اللي بيستشهد أو بتصير فعليا في عملية حقيقية هي اللي بتطلع على الإعلام. وفي عنا للأسف طبعا في عنا معتقلين ما زالوا حتى اليوم على قضايا دعم المقاومة، يعني بمعنى قاموا بإدخال أسلحة أو ألقي عليهم القبض في إطار إدخالهم أسلحة للداخل الفلسطيني في إطار دعم المقاومة. ولذلك نحن يعني ما زلنا نطالب بالإفراج عن هؤلاء، وقضية أن يتم اعتقال الذين يقدمون الدعم للمقاومة تحت قانون يتحدث عن الإرهاب، هذا حقيقة بالنسبة لنا يعني لا يمكن القبول به كشعب وكشارع أردني. الحالات اللي من هاي بتحكي. مقاومة الاحتلال مشروعة في كل الأديان وفي كل قوانين الدنيا، وبالتالي يجب أن يكون الفعل المقاوم فعل محل تكريم ومحل تقدير وليس محل تجريم. الحالات اللي بحكي عنها او اللي بتحكي عنها فعليا من ابنائكم، هل بالفعل ساندتوهم بالسياق القانوني، وقفتوا لهم محامين او دعمتوهم بالسياق باللي بتقدروا عليه ما بين قوسين بكيف فهمت؟ في لجنة الحريات، نعم، في حزب جبهة العمل الإسلامي تقدم الإسناد والدعم القانوني لكل المعتقلين الذين نعلم عنهم. يعني بوصلنا لأنه في أحيان معتقلين لا نعلم عنهم، بيكون ما عندنا خبر عنه، لكن كل من يصل معلومة وطلب من أهله للتدخل نعم نقدم له الدعم والإسناد القانوني من قبل لجنة الحريات في حزب جبهة العمل الإسلامي. طيب في حفلة صارت كمان بذات السياق اللي هي حفلة الانتخابات عندكم، يعني حفلة عليكم، هو مش واللي كيف انت قبل شوي حكيت انه ظلمت المساحة، فبتشعر انه في استهداف او في نقاش ما بقدرش افهمه كل فترة. لو طلعت نفس الحملة هاي بسياق فرنسا ولا بسياق يسار فرنسي ولا يسار ايطالي، بنطبع صورهم ونحطهم بالدار، اللي هو بتقصد بمعنى المثلث واستخدامه في المثلث الدعاية والرموز المقاومة اللي تم استخدامها فعليا على مستوى الخطاب، على مستوى الرموز، على مستوى البوسترات، الصور، الألوان، هيك التفاصيل الكتيرة اللي واضح رحتوا باتجاه استثمار أكتر بقضية المقاومة داخل الحملة الانتخابية بسياق أوروبي، بسياق فرنسا، بسياق إيطاليا. ممكن تلاقي الصورة عندي بالدار معلقة يعني بشي محل، بعرفش مين هذا النائب، بس حلو أنه حاطط رمز من رموز المقاومة. بس كان في إشي مش يعني هذا داخل الأردن ولا بحالة افتراضية موجودة، اللي هي كانت بذات سياق النقد ومهاجمة استخدام رموز المقاومة ضمن فكرة انكم انتم ما قدمتوش كفاية بس عم تحتفلوا بالمقاومة، والمقاومة عندها شرعية واسعة في الأردن فبتستغلوها بتستثمروا فيها ضمن سياقكم الداخلي التنظيمي المحدود يعني الموضوع أبسط من هيك بكثير بصراحة. لا. الموضوع أبسط من هيك لا بكثير. لا لا مش أبسط. يعني احنا صار عندنا جدل اصلا في موضوع الانتخابات، داخلي. انه يعني نعم انه طيب فعلا احنا معناها بدنا. معناها لا مش صغير. مش حول هذا الموضوع. لا، جدل انه يعني احنا اليوم امام حرب اباده غير مسبوقه في قطاع غزه، وحرب تاريخيه ودماء واشلاء وضحايا ودمار، ويعني حرب تطهير عرقي وما الى ذلك.
إيش قصة الانتخابات الآن؟ يعني هي أولوية الآن بالنسبة لنا إمم. الانتخابات، ولا أولويتنا اليوم غزة ودعم غزة وإسناد غزة؟ لا، كانت رؤيتنا إنه هذه المسارات لا تتعارض، هذه مسارات تساند بعضها البعض. أنا نجاحي السياسي هذا يدعم المقاومة، وهو يأتي في إطار الدعم والإسناد السياسي للمقاومة. اليوم لما أستخدم في حملتي هذه الدعاية الداعمة للمقاومة والمؤكدة على حق المقاومة في المشروع في الدفاع عن شعبها وأرضها ومقدساتها. هذا مش جاي في إطار الاستغلال يعني بمعناه البشع، بقدر ما هو أنه أنا رفضت أن أخوض هذه المنافسة الانتخابية وهذا الاستحقاق الداخلي وأجعل غزة خلفي ومعركتها خلفي. لا، أنا سأستحضر هذه المعركة حتى وأنا أخوض هذا الاستحقاق الداخلي الوطني المتعلق في الانتخابات البرلمانية الداخلية السياسية. ولن تغيب غزة حتى عن هذا المشهد، ولن تغيب المقاومة ورموزها التي أصبحت ملهمة للأمة ولأجيال هذه الأمة حتى عن هذا المشهد الانتخابي. وانطلاقا من ذلك كنا حريصين في خطابنا وفي المضمون السياسي الذي نقدمه في تلك المرحلة على التأكيد يعني على دعم المقاومة وإسنادها، وعلى دعم قطاع غزة وأهلنا في غزة. وكان العمل يعني بمعنى آخر بالتوازي، هذا المسار لا يلغي هذا المسار وهذا المسار لا يلغي. والله أنا أذكر أنه الأخ إسماعيل هنية أبو العبد رحمة الله عليه في إحدى المرات قال أن الكلمات التي كان يلقيها بعض النواب في الأردن وجزء كبير منهم من نواب الحركة الإسلامية في دعم المقاومة وإسنادها، اللي كنا نوابنا يلقوه تحت قبة البرلمان، كان يتم تناقله في الأنفاق بين المجاهدين في إطار التعبئة المعنوية لهم. فبالتالي الاستخفاف بأي دور من الأدوار التي يمكن أن يقدمها هذا أمر غير صحيح وغير سليم. أي جهة فبالتالي إحنا بنقدم دعم سياسي وإسناد زي ما أنت بدك، دعم مالي ودعم شعبي وعشائري واجتماعي وإعلامي. هذا برضو جاي في إطار الدعم السياسي للمقاومة بما يتكامل مع هذه المسارات، مش بتعارض معها يعني بشكل أو بآخر. طب اشرب لك شوية مي. تسلم. اشرب لك شوية مي. هلا هذا السؤال فعليا هيك بده صفنة، بده بسيطة نفس. بسيطة. إذا بدي أسألك ترجع هيك تصفن بالشهور السابقة بكل الجهود اللي أنت حكيتها، يعني المباركة والعظيمة، واللي مهم جدا ذكر تفاصيلها عشان نعرفها ونعرف نقرأ يعني نعرف نقرأ سياق الأردن كما هو. بنفع تفكر بشو قصرته أو بشو أخطأته خلال الفترة الماضية كساحة. وهون شيء يمكن يعني يتجاوز الحديث عن الجماعة والحركة الإسلامية لحالها. يمكن بدي أروح أكتر بنقاشات الملتقى اللي فيها مكونات الحراك ككل. شو السياقات اللي أخطأتوا فيها، شو السياقات اللي قصرتوا فيها، واللي ممكن تتجنبوها بسياقات قادمة. يمكن احنا لحظة التقييم بالنسبة لنا مش هاي اللحظة. زي ما حكيت لك يمكن كان كل جهدنا منصب في المرحلة الماضية وحتى حينه ماذا يمكن أن نفعل وماذا يمكن أن نقدم وإدارة المشهد والحدث. وللأمانة حتى اللحظة يمكن ما عملنا شيء اسمه تقييم للجهود، بقدر ما هي مراجعة ذاتية مع العمل يعني، وإحنا شغالين والله غلطنا هون كمل عدل حتى نطور العمل بشكل أو بآخر. للأمانة ما بخطر في بالي يعني إنه في خطأ جوهري والله ارتكبناه يعني يمكن تحصل أخطاء في التقدير أحيانا في الموقف في مكان فعالية، ما جملة سياسية مثلا قيلت وفهمت بشكل خاطئ. يعني صدر بعض مش التصريحات. ضروري الأخطاء تكون أخطاء جوهرية، نعم يعني صدر أخطاء ممكن تكون في أخطاء ميدانية يعني بخلال العمل. أحيانا صدرت مثلا بعض التصريحات من قيادات في الحركة الإسلامية فهمت بشكل خاطئ، صار عليها لغط وجدل وما إلى ذلك. نعم في إشكاليات من هذا النوع، لكن للأمانة يعني يعني لم يحصل هنالك بظني
إشكالية كبرى أو خطأ جوهري أثر على مسار الفعل الشعبي الأردني الداعم للمقاومة ولأهلنا في قطاع غزة. الآن موضوع التقصير للأمانة يعني دائما بتقول أنا يعني ممكن والله إذا أنا حشدت جماهير ممكن كان بإمكاني أحشد بطريقة أفضل من ذلك. والله جبت مليون كان ممكن أجيب مليونين دعم مالي. يعني أكيد أنت دائما في إطار التقييم ممكن تجد أنه في ثغرات أنت ما استثمرتها بالشكل الكافي كان ممكن تطورها، لكن هذا بده تقييم حقيقي ويعني بده مراجعة على مستوى بس هسا اذا بدنا المؤسسات. نبلش التقييم، او انت فعليا الواحد دائما بخوض تقييمه، اذا بدك ترجع فعليا انت بالمساحات اللي انت بتقرر فيها او بتشور فيها، تمسك الاشهر السابقه كلياتها من 7 اكتوبر وصولا لليوم، بتخليها مثل ما هي؟ يعني ما في شيء بتلغيه بالمسارات، بالقرارات، بالحراكات، بالمظاهرات؟ احداث كبيره، عم نحكي 3000 فعاليه، يعني 3000 معتقل، 3000 فعاليه، يعني سرد طويل. للأمانة ما بحضرني يعني أكون صادق معك، ومش قصة تهرب من جوابي قدر ما أنا فعلا ما بحضرني إنه في مسار إحنا مشينا فيه ووجدنا حالنا إنه ماشيين غلط وكان لازم ما مشينا هذا المسار. هي القصة يعني الكبرى يمكن اللي صار عليها الجدل قصة الحدود ونزول الجماهير باتجاه الحدود. وأنا أحاول يعني إن شاء الله أكون قدرت أوضح المشهد يعني في واللغط اللي صار حوله في هذا السياق يعني. أما بشكل عام يعني لا، أنا بظني أن الأداء الذي قدم في الأردن أداء كبير وضخم يتناسب يعني يعني مع طموح الشعب الأردني وشهامته ونخوته في هذا السياق. ويكفي أن اليوم الشعب الأردني هو الشعب الوحيد تقريبا على مستوى العالم الذي لم تتوقف فعالياته وإسناده والفعل الداعم لقطاع غزة على مدار 15 شهر. هذا الشعب الوحيد اللي بقي مستمرا بفعاليات وفعل شعبي على مساحة الوطن في إطار الدعم والإسناد. يعطيك العافية ويعطيكم ألف عافية، يعني الله شكرا. يكرمك. أنا لإلي على مستوى شخصي كان مهم لإلي أشوف هذا الحراك بتفاصيله. كان دائما عندي فضول أتبع النقاشات السياسية اللي بتصير، وبالنسبة لإلي دائما في إشي بنتعلمه من هذا المسار، يعني في إشي مختلف عن كافة الدول العربية. وبسياق فلسطيني بتعرف هيك، في شيء كانت عندي الكثير من الأسئلة، فشكرا على يعني اتساع صدرك للتسجيل، لإعادة التسجيل كمان، يعني الوجاهة والتسجيل السابق فعليا. وشكرا غلبتك هذه الفترة، ممنون لك. كل الشكر لك أخي أحمد، وأنا مسرور أني فعلا كنت معكم في هذا البرنامج الثري والمنصة اللي إن شاء الله تكون دائما منصة منارة وبتقدم محتوى هادف ومفيد. كل الاحترام لشخصك الكريم ولهذا البرنامج، ونتمنى دائما نلتقي على الخير، وإن شاء الله يعني بنلتقي مرة قادمة ويعني الحال في غزة أفضل، وهالاحتلال إن شاء الله اندحر من أرض غزة ومن كل فلسطين يا رب. إن شاء الله يا رب، ولقائنا الجاي في الأردن إحنا. يا رب إن شاء الله. يعطيك ألف عافية، شكرا. أهلا وسهلا.